بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في دورة هندسة علم المواد. يسرني أن أرحب بكم باسمي وباسم نادي الهندسة الكيميائية في جامعة الملك عبد العزيز بالتعاون مع فرع الجمعية الأمريكية للمهندسين الكيميائيين. كما أرحب بمحاضر الدورة المهندس أحمد عزام. إن شاء الله اليوم راح نقدم لكم هذه الدورة اللي حقيقة مهمة جدا في عديد من المجالات. نتمنى أن تعمل فائدة للجميع. طبعا التحضير راح يكون إلكتروني وترسل الشهادات على الإيميلات المسجلة. الآن راح نترككم مع المهندس أحمد عزام، تفضل مشكورا. شكرا باشمهندس. أولا عشان بس تشوفوني تمام. أحب الأول أعرفكم بنفسي. أنا أحمد عزام، مهندس إنتاج وتصميم ميكانيكي، جامعة المنصورة. طبعا بوجه الشكر للباشمهندسين القائمين على اللقاء ده، واللي إن شاء الله يا رب تستفيدوا منه بأكبر قدر المستطاع، وإن شاء الله أكون ضيف خفيف عليكم. أبدأ بعمل شير من سكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الموضوع اللي هنتكلم فيه النهارده هو موضوع مهم جدا جدا، الا وهو علم هندسه المواد. باختصار يعني الماتيريالز، وبالتحديد كلامنا هيكون عن كيفيه اختيار المواد. وهو ان في عوامل مختلفه بختار على اساس البرودكت اللي شغال عليه. يعني مثلا زي ما هو واضح قدامكم كده. هو في حد كتب على السكرين ولا؟ تمام. باختصار يعني الماتيريالز، يعني مثلا المثال اللي هو واضح قدامكم، لو عايز تعمل عبوه تحط فيها مشروب ما انت بتنتجه، فالسؤال هتعبيها في ايه وليه؟ فيعني مثلا ليه هنا كل ماركه من دول قررت تستخدم الماتيريال دي، سواء ازاز او الومنيوم او بلاستيك. فده مثال على منتج بسيط داخل في تكوينه من ماده لمادتين بالكثير من وسط منتجات تعتبر ملايين المنتجات. فباذن الله هنحاول نعرف آلية الاختيار دي سوا مع بعض. هنتكلم من حيث الخصائص والشكل والتصنيع، ولكن اسمحوا لي الاول بما اننا في لقاء مع بعض نتكلم باختصار، واخدكم في جوله سريعه نتعرف فيها عن الماتيريال انجينيرنج، بحيث يعني لو الموضوع جديد على حد من الحضور ما يكونش فيه مشكله انه يكون معانا، وبرضه تكون فرصه لطرح اي اسئله باذن الله بما اننا مع بعض، ونستعرضها في اخر المحاضره. تمام؟ تعالوا بقى نجيب الموضوع من البدايه خالص. احنا عارفين ان الهندسه هي عباره عن مجالات مختلفه ومتنوعه، ضمن ميكانيكا باور وانتاج وعماره وانشاءات اللي هي مدني، اتصالات، طبيه، ميكاترونكس، كيمياء، بترول، وغيرها من المجالات المختلفه والكتير اللي احنا لو قعدنا نعد فيها مش هنخلص. واللي في النهايه كلها مجالات بتكمل بعض في تطبيقات مختلفه على ارض الواقع. ولكن لو جينا بقى نشوف العامل المشترك ما بين المجالات دي وبعضها من غير تفكير، هي الماتيريال بنستخدمها واللي هي اساس شغلنا. ده من ناحيه. الناحيه الثانيه انها كلها مجالات استندت على علوم اساسيه درسناها في مراحل ما سابقه. العلوم دي متمثله سواء في الرياضيات، الفيزياء، الكيمياء، الميكانيكا الى اخره. وهنا حابب اوضح نقطه معلش بس، لان احنا هنا في مصر بنعاني منها. واحد يقول لك المواد دي عباره عن مواد بصم وملهاش لازمه وبتعقدوا التعليم. طب ثانيه بس يا جماعه نفهم، امال حضرتك عاوز تتعلم ايه؟ يعني يقول لك دخلنا على العلوم التطبيقيه على طول. طب ازاي؟ برضه مش لازم تعرف الماده اللي اتبنى عليك الكلام ده؟ مش جايز انت تطلع اصلا بمفاهيم جديده؟ فمثلا وبلاقيها كتير، واحد يقول لي مثلا انا عاوز ابقى مصمم، فنقول له خلاص تمام، تعالى اتعلم السترينث اوف ميكانكس وماشين ثيوري لا، هو عاوز ديزاين ستيبس يمشي عليه وفاكر ان ده علم. لا، ده مش علم اطلاقا. الديزاين عمره ما كان ثابت، ولا اي مجال في الدنيا تاني. اي حاجه يعني بتكون محتاجه منك اساسيات وانت بتبدع وبتطور عليه، وخصوصا الهندسه لان هي عباره عن حل مشاكل مش اجراء روتين. برضو على سبيل المثال عندك ماده السترينث اوف ميكانكس، دي مبنيه على فيزياء ورياضيات ورياضه هندسيه اللي هي فيها حساب مثلثات وكده، وماتيريال ساينس اللي هي مبنيه على الكيمياء، والميكانيكا اللي هي مبنيه على الفيزياء والرياضه. فكل دي علوم تم اللجوء ليها لتكوين علم السترينث اوف ميكانكس، فكله مرتبط ببعضه. دي الهندسه. ما تصدقش اي حد يقول لك اللي بتدرسه حاجه والواقع العملي حاجه ثانيه. لا، شطارتك انك تستخدم اللي انت اتعلمته وتطبقه. وبعدين معلش، هو سؤال، هل عدم الالتزام بالنظام دي دليل يعني انه في قصور في النظام او ان النظام وحش؟ لا ابدا. القصور في الشخص اللي بيطبق غلط، واللي بيطبق صح اكيد بينجح، وافضل بكتير من الشخص يعني اللي بيكون ناجح بالبركه، لانه في وقت ما هتقابله مشاكل مش هيقدر يحلها. انا متاسف ان انا طولت في النقطه دي بس لانها مهمه. المهم نرجع للموضوع تاني. عاوزك بقى تركز اكتر كده في العلوم الاساسيه اللي هي الكيمياء والفيزياء. دي نفسها برضو اتبنت على ايه؟
هتلاقي برضو ان الماتيريالز هي كلمه السر في كل شيء. فعلم دراسه المواد هو من اقدم العلوم في التاريخ، وما زال البحث في سبيل اكتشاف ماتيريال جديده كل يوم هو موضوع في غايه الاهميه، لان ده بيديله برضو حداثه كده، نوع من اللي هو ايه، اكنه مجال حديث. وبرضو اي جهه واي دول عظمى بتتصارع على مين يسبق مين في المجال ده. يعني ما بعد الحرب العالميه الثانيه ومع بدايه الحرب البارده، من بحث امريكا في الفضاء على مواد جديده، وبحث الاتحاد السوفيتي في اعماق الارض والمحيطات على نفس السبب، ده يبين لك اهميه الموضوع اللي بنتكلم فيه دلوقتي. وده في الحقيقه حتى برضك يعني خلاني لما حبيت اعمل مشروع تخرجي عملت برضك في المجال ده، مجال الماتيريالز، وخصوصا يعني او بالتحديد النانو ماتيريالز. بجانب يعني بمنتهى الصراحه انه يعني انا ميكانيكا انتاج، فما كانش في ساعتها فكره محدده الماكينه في بالي ساعتها، او انا وزمايلي المجموعه اللي اشتغلنا على المشروع. طب ايه لازمه بقى يعني النقطه اللي انا ذكرتها دي دلوقتي؟ لان انا عاوز اوضح لك حاجه مهمه، انه الماتيريال من الناحيه البحثيه والتطبيقيه هو مجال مفتوح وملوش حدود. يعني انت لو عاوز تلجأ له في اي وقت فسهل جدا اللي انت تشتغل عليه وكده. انتوا طبعا عارفين ان الحديد له انواع، درسنا الحديد المطاوع والصلب، وعارفين الستانلس ستيل. انا بقول الانواع دي لانه اكيد في انواع كتير جدا، الانواع دي عرفناها من خلال حاجه اسمها منحنى الحديد والكربون اللي هو ده. ممكن تلاقي واحد مقضي عمره كله بيدرسهم. يعني خلي بالك انا ما بتكلمش عن المعادن كلها، يعني بتكلم عن المعادن الحديديه بس. ما تستغربش برضك لما تلاقي واحد افنى حياته كلها في دراسه البوليمرز. فالمقصد ان مجال الماتيريالز مجال غالي جدا وملوش حدود. عشان كده كان مش سهل يعني انه يكون توجهي في المشروع التخرج اللي اشتغلت عليه. ولو حابين يعني مثلا اتكلم عن النقطه ديت ممكن بعد انتهاء المحاضره. المهم اللي عايز اقوله ان حياتنا كلها قايمه على ماتيريالز في صوره برودكتس. شوف كده من اول ما بتصحى من النوم وتمارس يومك الطبيعي وترجع تنام، انت استخدمت كام برودكت، واللي هي الماتيريال اصلا بتمثل فيها اكتر من 90% من وظيفتها. بل في منتجات هتلاقي ان 100% وظيفتها راجعه للماتيريال اللي مصنوعه منها. على فكره وانا بحضر السلايد ده حسيت ان انا بعمل مسابقه، يعني بغض النظر يعني على السكين. تمام. احنا عارفين خلاص ان الماتيريال ده شيء جميل وكل حاجه. بقى ايه هو الكونسبت في ظهور علم المواد وتفرعه في المجالات بالشكل اللي بنشوفه ده؟ شوف، هو كلنا درسنا ان المواد في الطبيعه عباره عن عناصر اما بتكون في حاله صلبه او سائله او غازيه، وبناء على علم الكيمياء اللي من خلاله بقى عرفنا توصيف العناصر دي لكل ماده، وقدرنا كذلك نعرف خصائصها من خلال علم الفيزياء. خواص ديت زي اللمعان، الانطفاء، الصلابه، المرونه، مواد صلده. تمام، بتختلف يعني طبعا من ماده لماده، مواد شفافه، مواد معتمه، مواد لها خواص ضوئيه وحراريه وكهربيه، مواد مغناطيسيه. فبناء على كل خاصيه قدرنا نصنف المواد. التصنيفات طبعا تصنيفات كتير، ممكن 127 خاصيه مذكورين. اشهر التصنيفات دي اللي هو تم تقسيم في الماتيريال مواد معدنيه ومواد غير معدنيه. المواد المعدنيه في منها الحديديه زي حديد الزهر وعائلات الستيل، ومنها الغير حديديه زي الالومنيوم والذهب والفضه والنحاس والتيتانيوم. على الجانب الثاني في المواد الغير معدنيه منها السيراميك زي الرخام والزجاج والفخار والماس والاحجار الكريمه. وفي الهايبريدز منها مواد طبيعيه زي الصوف والقطن والخشب والكرتون، وصناعي زي الفومز. اخر تصنيف معانا هو البوليمرز، منها طبيعي اللي هو الشمع والمطاط الطبيعي والسمن، وكلها مواد استخرجناها اما من جلود من الحيوانات او من النباتات. وعندنا بقى الصناعي بقى في اللي هو السيرموبلاستيك، البي في سي والريزنز والبولي ايثيلين ديت ضمن التصنيف كمان اسمه اصلا السيرموبلاستيك. والنايلون والاي بي اس في السيرموسيتس، ده بقى في البوليستر والايبوكسي والفينوليك. واخر تصنيف وهو الاريستمرز اللي هو فيه بقى الايه المطاط الصناعي والسيليكون. فزمان جدا المواد الاساسيه ديت او المواد الاوليه كان الانسان بيكتشفها وبتخليه يفكر في استخدامات يقدر يوظف فيها المواد دي. ده خلى او عمل بقى اول مفهوم معانا انه سبب انه نلجا للماتيريال سيلكشن هو مبدا الاوريجينال ديزاين. وده في حالتين، اما باكتشاف ماده جديده بتكون هي السبب ان نعمل منتج جديد زي اكتشاف المغناطيس، مثلا ده كان سبب ان نعمل البوصله، او باكتشاف الالومنيوم كماده خفيفه وتفاعلها مع الاكسجين او الرطوبه بطيء جدا، يعني بمعنى ادق يعني تاكسدها او تاكسد سطحها، وده بيتم على المدى البعيد، بيقفل المسام او المسافات البينيه اللي بتكون على السطح، فبيمنع تغلغل الاكسجين وتاكسد باقي المعدن. فده خلاها على المدى ده خلاها يعني كماده مناسبه لعمل هياكل الطيارات.
ومش شرط برضو اكتشاف ماتيريال جديده، ممكن ماتيريال تكون موجوده من سنين وتعمل بقى منتج جديد، زي وجود الحديد ده اكتشافه من قبل الميلاد، فعملنا منه منتجات وما زلنا بنعمل منتجات منه جديده لحد دلوقتي. ولكن مع التطور اللي حاصل في التكنولوجيا ومرور الوقت، بقت متطلبات الانسان بتزيد في كافه المجالات يعني. وفي كل مره بنطلع فيها باكتشافات جديده، ده ادى لظهور الحاله الثانيه، انه يبقى عندي فكره منتج جديد، بس انا بقيت بقى هنا محتاج ماده بمواصفات اكتر وخصائص محدده تتماشى مع المتطلبات دي. الكونسبت ده هتلاقيه موجود في المجالات الطبيه لمواد البايو ماتيريالز، بكون عاوز ماده ما تتفاعلش مع جسم الانسان، او يعني ما تسببش ضرر ليه او كده. ممكن مواد تدوب مع الوقت وتتحلل. فبرضه في مجالات زي الفضاء والاتصالات والمجال العسكري بالسمارت ماتيريالز، مواد بحتاج فيها خصائص معينه. فده خلى الانسان يبحث اكتر عن مواد جديده، فبدا يطور من العناصر الاساسيه اللي ذكرناها دلوقتي، واتحرك في كذا اتجاه، بدايه من انه عمل الكومبوزيت ماتيريال. الكومبوزيت ماتيريال فعلا تعتبر اول ماتيريال مصنعه، لان عندك مثلا الطوب اللبن ده كان عباره عن شويه تراب وميه وقش. فالمبدا انه بخلط اكتر من ماده لها خواص محدده، وبطلع بماده جديده بتجمع لي مميزات وخصائص المواد اللي استخدمتها في تكوين الكومبوزيت ماتيريال. ولتكوينها ببساطه قائم على جزئين، قد تكون اللي هو بتبقى ماده اساس وماده حشو او ماده تقويه. في الجزئين دول الماده ممكن تكون ميتال او سيراميك او بوليمر، بستخدمهم في اكتر من صوره. في مثلا لو بنتكلم على الصوره السائله، في عندك الريزنز مثلا، او في المعادن المنصهره في الميتال كومبوزيت، وفي الصلب سواء dispersed بارتكلز او فايبرز او شيتس، وبجمعهم باكتر من طريقه. فده مجال كده الكومبوزيت ده عالم لوحده اصلا. على سبيل المثال الخرسانه ماده الاساس فيها هي تعتبر ماده كومبوزيت، فماده الاساس فيها متكونه من ميه ورمل واسمنت. ماده الحشو او التقويه استخدمت فيها الزلط واسياخ الحديد. شكل تاني مثلا الفايبر جلاس او الكربون فايبر، ماده الاساس بتكون فيها ماده راتنجيه، وماده التقويه هي الياف الاي جلاس. او الكربون في حاله الكربون. عندي المعادن طلعنا منها بالالويز او السبائك، واللي هي هنا خليط متجانس عكس الكومبوزيت اللي كان فيها كل ماده بتظل مستقله بذاتها. فالسبائك هنا بقى بيحصل تفاعل كيميائي وبحصل على خصائص جديده. يعني مثلا بما اننا اتكلمنا عن الحديد، فعندك الحديد هو معدن، كل ما محتاج اخليه اصلا بزود فيه نسبه الكربون. مش عاوزه يصدي فاضيف عليه نيكل او كروم واعمل منه ما يسمى بالستيل ستيل. برضو من ضمن المواد اللي الانسان مطورها وهي الهايبريدز زي الفومز. وفي نفس الموضوع برضو يعني انت عارف فكره ان انا بخلط القطن بالبوليستر عشان اطلع مثلا قميص بيمتص العرق وفي نفس الوقت ايه ما يتكرمش بسهوله. فانت بكده بتغير خصائص وقيس بقى على هذا النحو كل حاجه، لحد ما توصلنا لافضل ماتيريالز اقدر احصل منها على خصائص ممتازه جدا، وهي النانو ماتيريالز. بصنع ماتيريال في سكيل النانو. طب ده فايدته ايه اصلا؟ يعني ايه اللي يخليني اصنع ماتيريال صغيره جدا؟ انت عارف فكره الصوره دي، او ببساطه يعني الشاشه اللي بتشوفني من خلالها دلوقتي، الصوره اللي منقوله لك دي بتكون متكونه من مجموعه من البيكسلز. كل ما زودت البيكسلز كل ما الصوره بتكون اوضح وبتبان اكتر. نفس الفكره برضو في البازلز، كل ما اجمع او كل ما بهتم بستراكشر ماتيريال في سكيل النانو واللي بتمتلك خصائص كويسه جدا، لما اجي بقى اجمع الجزيئات النانوس دي مع بعض هتلاقي ماتيريال معاك ليس لها مثيل. المهم ان دي كلها كانت محاولات ناجحه وصلنا ليها عشان نحصل على مواد جديده نقدر نعمل منها منتجات جديده. الكونسبت الثاني اللي بلجأ فيه في الماتيريال سيلكشن وهو الادابتيف ديزاين او الديفلوبمنتال ديزاين، وهو عندي منتج عاوز اطور فيه، اما عشان ارفع كفاءته او اقلل تكلفته. واكيد اقصد هنا التغيير هيكون بالماتيريال، اما بماده بتمتلك خصائص افضل فتحسن الوظيفه او الاداء، زي مثلا براد الشاي اللي قدامك كده. ده كان زمان جدا معمول من الحديد، حسنت توصيلتها للحراره بماده زي النحاس او الالومنيوم، وكذلك خففت الوزن. ولكن برضك ما زالت في مشكله ساعتها، انه المعادن دي كلها من اول الحديد النحاس الالومنيوم كل دي معاد بتتاكسد، فدي بتسبب ضرر للانسان. فاستخدمنا بعد كده الستيل ستيل، وبالتحديد اللي هو الستيل ستيل 304، لاننا قلنا ان في عشرات الانواع الثانيه حسب التطبيق المناسب. فالستيل ستيل 304 بيستخدم برضو في الاجهزه والمعدات الطبيه وحتى في الصناعات الغذائيه. اخر كونسبت معانا وهو الفاريانت ديزاين، وهو انه ممكن
استخدم ماده لتطوير المنتج، انا مش هغير في فكرتها او هحسن ادائها، لا، ولكن اقدر اقلل ابعادها من حيث الاطوال مثلا او الوزن. وده اتجاه مهم على فكره برضه. مثلا العجل، وده يعني العجل شكلها بيبقى ثابت، ولكن ممكن اصنعها من حديد، وده حاليا موجود، والالومنيوم الكربون فايبر. برضو فريم النضاره، كذلك الساعات. فكل ديت حاجات بيبقى لها عائد، يعني مثلا بتمثل راحه للمستخدم يعني. تمام. فدي كده كانت المبادئ انه ليه الجا للماتيريال سelection. في ظل بقى ازدياد الماتيريالز المتاحه، ازاي بقى اقدر احدد توجهي لاختيار الماتيريال، سواء في منتج بعمله او في تغييرها وتطوير منتج معمول اوريدي. انا في البدايه بيكون عندي مشكله، بعد ما بحللها بطلع بفكره، بحدد حاجه اسمها متطلبات المنتج، اللي هو المنتج ده انا محتاج فيه ايه. فبقدر احدد المتطلبات دي بطريقتين. ممكن اول طريقه وهي السيستم بريك داون ستراكشر، بستخدمها لما بيكون عندي وظيفه المنتج في المجمل هي وظيفه واحده، ولكن كل كومبوننت في المنتج ده بيؤدي وظيفه بشكل مختلف. بمعنى انه مثلا دلوقتي انا معايا قلمان رصاص، واحد فيهم عباره عن قلم رصاص عادي في عود جرافيت وداخل في قطعتين من الخشب. انتوا عارفين التصنيع بتاع القلم الرصاص العادي بيبقى عباره عن حتتين خشب، وبحط مجرى كده بحط فيها عود الجرافيت، وبعد كده بشغله، يعني بخليه ايه، اسطواني. فده كان من تكوين القلم الرصاص العادي. التكوين ده اكيد مختلف تماما عن قلم رصاص الاسنان. قلم رصاص الاسنان ده فيه تقريبا اكتر من 10 اجزاء، كل جزء له ماتيريال وبيؤدي وظيفه مختلفه، عشان في النهايه انه يؤدي نفس وظيفه قلم الرصاص العادي. فاللي انا عملته دلوقتي فصصت تكوين فكره المنتج اللي قدامي ده لعناصر، كل عنصر له وظيفه هيأديها من خلال ماده ليها خصائص معينه، هنعرف ازاي دلوقتي نحددها. الطريقه الثانيه وهي السيستم فانكشن ستراكشر. برضو وظيفه المنتج ككل بتكون ثابته، ولكن انا هنا بحلل المنتج من جهه ايه اللي داخله وايه اللي خارج منه. بمعنى ايه نوع مصدر الطاقه اللي داخل المنتج، بحيث اقدر اختار افضل ماتيريال تديني اعلى كفاءه. نرجع لبراد الشاي. انا ثابت عندي دلوقتي في براد الشاي انه انا محتاج حراره هتتنقل للميه عشان تسخن. كان زمان بيستخدموا الخزف والفخار، كان بياخد وقت كبير جدا على ما تنتقل الحراره للميه، ده غير انها كانت غير عمليه، كونها ماده بريتل بتتعرض، لو تعرضت يعني لاي صدمه بتتكسر. وعلى قد ما انها ماده برضه بتحتفظ بالحراره لفتره اطول، وكمان مواد صحيه، الا انه زي ما قلت استخدموا الحديد، بعد كده النحاس، بعد كده الالومنيوم، لحد ما وصلنا للستانلس والبايركس. المهم كل دي منتجات بعرضها للحراره بشكل مباشر، وبتنتقل من خلال المصنوع منها البراد للميه فتسخن. اكيد المدخلات دي اختلفت تماما لما توصلنا لفكره الكاتل. الكاتل هنا الدخل اتغير لمصدر كهرباء، فبقى عندي سلك وملف سخان وتانك اللي هسخن في الميه، والكفر الخارجي للحمايه سواء من الحراره او الكهرباء. كل جزء له وظيفه مختلفه، وبالتالي اصبح لكل جزء منهم له ماده لها مدخلات ومخرجات هتتطلب خصائص معينه عشان تؤدي وظيفتها. واللي في المجمل اوصل انه اسخن الميه زي الطريقه الاولانيه، ولكن في وقت اسرع وامن. طب تمام، نيجي بقى دلوقتي انه احنا محتاجين نعمل ايه عشان نقدر نحدد الماتيريال المناسبه. الموضوع في الحقيقه كان في البدايه قائم على مهاره المصمم في اختيار الماتيريال من الجداول، ولكن المهاره دي كانت بتيجي مع الوقت والخبره، والموضوع حاليا صعب اكيد في وجود خصائص محتاجها، يعني اكتر من خاصيه محتاجها في ماده واحده. وكمان انا قدامي اكتر من 160 الف ماده تختار ما بينهم، فكان لازم الموضوع يكون له حل، واللي كان بعمل خرائط للمواد. تعال بقى نشوف الموضوع ده اتحل ازاي. احنا في الاساس معانا الماتيريال، ومن خلال اختبارات اجرتها عليها طلعت بنتائج بتمثل لي الخصائص بتاعتها. طبعا الاختبارات دي بتتعمل اكتر من مره، باخد المتوسط بتاعها، يعني شغل احصاء يعني وكده. بضيف بقى الكلام ده في الجدول اللي قلنا عليه من شويه، فبالتالي اقدر اعرف من خلال تصميم قيمه الحمل اللي واقع على الكومبوننت اللي بصممه، بختار قيمه مناظره من الجدول، واكيد اعلى من الخاصيه اللي انا محتاجها للماده المناسبه، وكمان كتصنيع، واللي تحقق لي برضه سعر مناسب. واللي بيحدد ده جهات ومعامل مقاييس عالميه زي منظمه الايزو وغيرها. ده مثلا توصيف لماتيريال بقدر اعرف منه كافه الخصائص اللي بتنتهي. المشكله دلوقتي فعلا في الارقام اللي قدامنا ديت، انت متخيل ان دي ماده واحده
لو عايز اقارنها ب 160,000 ماده تانيين، هتاخد وقت قد ايه؟ اكيد وقت كبير طبعا. انا بتكلم ان انا ما بقارنش ال 160,000 ماده، لا، في مواد باللوجيك كده انا ببقى عارف انها مش هتنفع، بس برضو المواد اللي هتتبقى معاك هتبقى كام ماده؟ كلنا عارفين ان ابسط حل لما بيكون عندي جدول مليان ارقام برجع وعاوز استعرضها يعني في شكل واحد، كلنا كنا بنلجا لايه؟ للرسم البياني. فهل هنا نقدر لقينا ان ينفع مثلا خاصيه زي السترينث، حطينا قيم كل الماتيريال على احداث راسي من قيم الاقل للاعلى، وبالتالي اقدر اضيف خاصيه كمان على الاحداث الافقي مثلا زي الكثافه. طلعنا بمخطط السترينث، بمخطط للماتيريال، وكل بقى ما ازود، كل ما بتظهر ماده جديده معايا بنضيفها للمخطط، وبكده الاختيار يكون اسهل من فكره الجداول اللي بقى استخدامها مقتصر على اخر خطوه في عمليه التحديد وهي الفاينل سيلكشن. يعني لو وقع اختياري مثلا على الالومنيوم الويز، فده معدن عباره عن سبيكه متغيره النسب والخصائص، فلها سيريز وعائلات مختلفه، بختار منها المناسب بقى على حسب التطبيق اللي شغال عليه. نرجع تاني للتشارت نوضح عليه باقي المعلومات. تمام. هتلاحظ اول حاجه ان الماتيريال معظم اسمائها مش متضافه ولكن موجود لها رموز، وده عشان شكل المخطط يكون ابسط. فاختصارات المواد دي هتلاقيها مسمياتها كامله موجوده اما في جداول نفس المرجع اللي هو اشبي اللي احنا بنشتغل منه دلوقتي، وممكن تبحث عنها بمنتهى السهوله. الشيء الثاني الملفت انه السكيل هنا لو بصيت عليه سواء للكثافه او لليانج مودولس هتلاقيه سكيل لوجاريثميك، وده راجع انه عندك القيم متفاوته ما بين الماتيريالز. يعني السترينث مثلا فرق شاسع ما بين السيراميك والفوم. طب الخطوط الرأسيه والافقيه دي عرفناها تمام. ايه بقى الخطوط المايله دي؟ دي هندسه قيمه الماتيريال اندكس. القيمه ديت اللي على اساسها بختار الماتيريالز المناسبه. يعني على الشارت ده مثلا بتديني الماتيريالز، الخط اللي انا همشي بيه اكيد ببقى عاوز ماده اقل كثافه والسترينث بتاعها عالي. طب انا مثلا زي ما هنعرف دلوقتي نجيب الماتيريال اندكس ازاي. لو طلعت معايا الماتيريال اندكس القيمه مش موجوده هعمل ايه بقى؟ يعني هم القيم ديت احنا عندنا 3 قيم موجوده، يعني لو طلعت قيمه بقى مختلفه او كده يعني هعمل ايه؟ بمنتهى البساطه هعمل واحد تاني، وليكن طلعت معايا الماتيريال اندكس بايه على روت تربيع. فكل اللي هعمله هختار نقطتين، مثلا النقطه ديت الاي بتاعتها ب 10 اس سالب 2 والرو ب 10 اس 4. هروح لقيمه الماتيريال اندكس اعوض فيها، بكده طلعت الماتيريال اندكس عند النقطه دي ب 10 اس سالب 10. هختار نقطه كمان وليكن دي، هفترض كمان يا عم اني مش عارف واحده فيهم، وليكن مش عارف قيمه الرو، هخليها مجهوله. فهنقول ان الاي هنا ب 10 اس سالب 4. هساوي بقى الاثنين ماتيريال اندكس في بعض، هتطلع الرو ب 1000. احنا كنا عارفين طبعا ان هي ب 1000 بس احنا عاملين مش واخدين بالنا، فهوصل النقطتين ببعض بس كده هلاقي ان الرو ده اللي هو اصلا برضو ايه على رو تربيع. يعني هي نفس اصلا جذر ايه على رو هي الايه على رو تربيع. بس يعني كنا ايه بنحاول نوضح الفكره، بس ان هو ممكن تطبقها في اي حاجه ثانيه خالص. تمام. عندك بقى كل الخواص دي عملنا لها جداول، كل خاصيتين حطينا عملنا لهم تشارت، والمخططات دي بتتجدد المخططات دي بتتجدد كل فتره عشان لو في مواد جديده بتظهر. بالاضافه لو هتلاحظ هنا ان في تشارتات فيها كوست، وبالتالي تكلفه الماتيريالز بتختلف كل فتره، فبنحتاج نغير التشارتات دي. الكوست هنا بقى مش مبني على عمله محدده، لا هو هنا اسمه ريلاتيف كوست، لان بحدد ماتيريال على التشارت، بحدد ماتيريال مثلا وكل الماتيريال الثانيه ريليتيف ليه. وليكن تعالى ناخد مثال اليانج مودولس مع الكوست. هتلاقي هنا عند قيمه 1 مختار الكربون ستيل كريفرنس كونه اكتر ماده مستخدمه، ده على سبيل المثال يعني. ده غير انك هتلاقي بالصدفه ماتيريال ثانيه سعرها مقارب او بتتساوى معاها واقع على نفس الخط، وده شيء طبيعي يعني. فلو جيت بقى على يمين الخط ده عند مثلا 10، الماتيريال هنا 10 اضعاف سعر الستيل، وعلى الشمال عند 1 من 10، يعني الماتيريال هنا ارخص من الكربون ستيل وبتساوي 1 من 10 من سعر الستيل. ده سواء السعر ده كان مبني على ماتيريال كطول بالمتر او كوزن بالكيلو جرام.
الموضوع اشتمل على وجود خرائط للكوفيشنت فريكشن ما بين الماتيريالز بالنسبه للستيل. يعني انا اخترت الستيل برضو هنا ريفرنس، وايه ومعامل الاحتكاك انسبته للماتيريالز الثانيه بالنسبه للستيل، وده بوجود بدون وجود اي وسيله تشحيم او تزيين. كذلك في تشارت ما بين معدل التآكل والصلادة. في برضه تشارت بيوضح كل ماتيريال واقصى ظروف درجات الحراره اللي ممكن تستحملها، وغيرها من التشارتات اللي سهلت عمليه السلكشن بالنسبه لي. بس برضه في سؤال، هل معنى كده ان هلاقي اي تشارت هلاقي فيه يعني اي خاصيتين انا عاوزهم؟ للاسف لا. وبالتالي هنا السؤال، انا لو ما لقيتش التشارت اللي محتاجه هعمل ايه؟ هنحاول نجيب خاصيه مشابهه. يعني مثلا لو عاوز تشارت ما بين الهاردنس والفراكشر تافنس مش هلاقي، بس من خلال العلاقه ما بين الخصائص وبعضها، يعني مثلا الهاردنس هنا لها علاقه طرديه مباشره مع السترينث، وفي تشارت اصلا ما بين السترينث والفراكشر تافنس، وبالتالي هستخدمه. تمام، احنا عارفين كده ان مفتاح التشارتات ديت متمثل في قيمه الماتيريال اندكس. السؤال بقى دلوقتي، طب ازاي نوصل لها؟ احنا زي ما اتفقنا من شويه دلوقتي انه بيكون عندي مشكله. المشكله ديت بحددها من خلال متطلبات السوق او العميل. المصمم بيطلع بمجموعه من الافكار او الالترناتيفز، بيفضل يفلتر ما بينهم عشان يوصل للاوبتيمال سوليوشن. فبوصل انه انا معايا دلوقتي كده فكره بتكون متكونه من شويه كومبوننتس، كل جزء فيها هيقوم بوظيفه زي ما وضحت. وبالتالي كده معايا ديزاين ريكويرمنتس بتتمثل في اوبجكتيف فانكشن لازم اوفرها. يعني انا بيكون لي هدف. مثال، انا مثلا معايا الخوذه ديت، عاوز اكيد هدفي فيها انها تكون من ماده مقاومه للصدمات والكسر عشان توفر الحمايه المطلوبه، ووزنها برضو تكون خفيف لانها هتتلبس على الراس، فلازم تكون مريحه وقابله للتشكيل. محتاج اعمل لها واجهه اماميه من ماده شفافه عشان يقدر اللي هيرتديها يعني يشوف منها بوضوح، وتقاوم الكسر اكيد. كل ده وانا عايز بالتوازي ان تكون الخوذه رخيصه قدر الامكان عشان خاطر وتكون متاحه يعني لكل الفئات، وده لانها اصلا حاجه سيفتي في المقام الاول. فانا عشان اترجم بقى الكلام ده كله ديت اهداف انا محتاج احققها. فعشان اترجم الكلام ده بقى لشيء اقدر اوصفه، فهتكون من خلال الخصائص اللي هتمثل لي هنا الكونسترينز اللي هي القيود. منها الفيتشرز زي اللو دينستي واللو فراكشر تافنس والترانسبيرنت، وجزء منها ايكونومي وهو اللو كوست. فالخصائص دي بعرفها بقى من خلال المواصفات المطلوبه. يعني مثلا الزبون عايز ماده قويه وتتحمل، فتبقى هاي سترينث بعمل لها ماكسمايزيشن. ماده خفيفه يعني لو دنستي او لو ماس بعمل لها مينيمايزيشن. ماده ما تتكسرش بسهوله تبقى لو فراكشر تافنس وبعمل لها مينيمايزيشن. ماده ما تتاكلش بسرعه تبقى هاي هاردنس او يعني يحصل لها لو وير واعمل لها ماكسمايزيشن. ده لو بتكلم ان انا عاوز اسود الصلاده. ماده رخيصه تبقى لو كوست وبعمل لها مينيمايزيشن. فانت كل هدف بتشوف يعني مثلا ايه الخاصيه اللي تقدر تحققها وتوصفها، او بنسميها بروفايل. يعني زي ما شفت كده الخاصيه، هل عاوز لها اعلى قيمه ولا اقل قيمه؟ بعد كده بتيجي مرحله الماتيريال اندكس. ايوه بقى هنا بقى بنجيبها ازاي؟ شوف بالتاكيد انا كل هدفي ان احصل على الهاي بيرفورمانس من الاليمنت اللي بحدد لها الماتيريال. تمام. اي خاصيه السترينث، الفراكشر تافنس، معامل التوصيل الحراري، كل ديت يعني خصائص بيبقى لها توصيف في صوره معادله او علاقات. واي قانون هو اصلا عباره عن كثافه، فاقدر اجيب اي متغير فيهم. وعندك الحجم اصلا متكون من وحدات طول. يعني باختصار واللي عاوز اقوله يعني انه سهل اقدر استنتج عوامل مشتركه ما بين اي خاصيتين، وهلاحظ ايا كانت بقى العلاقه هلاقيها مشتمله على 3 متغيرات. ال3 متغيرات دول بيظهروا بمجرد مربوط ما بين الاوبجكتيف فانكشن بالكونسترينتس اللي معايا. هوضحها دلوقتي. شوف انا عارف ان الموضوع محتاج مثال افضل يعني للتوضيح وكده، ولكن للاسف مش هيكون في متسع معانا انه نطبق مثال، لانه يهمني انني اغطي الكونسبت دلوقتي. ولكن انا رافع شرح مثالين دولت، مثالين يعني على الكلام اللي انا بقوله ده بمنتهى التفصيل على اليوتيوب. المهم انه بيظهر لي متغير مثلا الفانكشن ريكويرمنتس، ودي هلاقيها متمثله في خاصيه. المتغير الثاني هو الجيومتريكال بارامترز، وده بيمثل ابعاد الاليمنت. واخيرا الماتيريال بروبرتيز، واللي هي زي ما قلنا كده بكون عارفها وحددتها وباخد مقلوبها، وبتكون هي دي الماتيريال اندكس اللي بتمثل ميل الخط اللي هتحرك بيه على التشارت
وخطوه بسميها السكريننج، بشوف الخط قطع انهي ماتيريالز وباخدها كلها بدون اي تفضيل. يعني انا دلوقتي لما بطلع بالعلاقه اللي معايا ديت وطلعت بالماتيريال بروبرتيز، باخد مقلوبها يعني شغل الرياضه كده، باخد مقلوبها وبشوفها هنا على التشارت اللي انا عاوزه، وبمشي بميل الخط ده لحد القيمه مثلا اللي انا عاوزها كده، والماتيريال اللي تقطعها دي تبقى الماتيريال اللي معايا. لو انا حسيت مثلا كده الوهله لا انا الماتيريال ده عارفها فدي اللي اختارها، لا ما تنحسش لاي ماتيريال او تفضل ماتيريال على الثانيه، لان بخطوه معانا ثانيه اسمها الرانكينج بشوف بشوف مثلا الجزء اللي انا بصممه ده اكيد يعني بكون محتاج فيه اكتر من خاصيتين. يعني انا مش هحتاج الماتيريال خلاص هي ديت الماتيريال اللي معايا، لا الجزء اللي انا بصممه مثلا بيكون محتاج اكتر من خاصيتين، فبعمل نفس الخطوات ديت على تشارتات ثانيه بتضم الخصائص اللي انا محتاجها. وخطوه بقى اللي اسمها الرانكينج ديت بقى بشوف قيم المواد اللي طلعتها وبختار افضل ماتيريال فيهم واللي بنهيه بالكوست. تمام. بعد كده بقى لو بلجأ للجداول الفاينل سيلكشن زي ما ذكرت دلوقتي، فالموضوع بقى اسهل الحمد لله ان اقدر احدد الماتيريال المطلوبه من حيث الخصائص، وده بسهوله يعني، ولكن مش في كل الاحوال لانه احيانا الموضوع ما بيمشيش كده. وده تاكيد يعني انه ما فيش حاجه مثاليه ابدا. ففي مشكله كده بتخليني في موقف صعب، وهي انه زي ما قلنا ان كل ما الماده اللي بختارها للمنتج بتاعي هتشتمل على خصائص اكتر، كل ما هلاقيني على قد ما اختياري ما بين المواد هيقل، على قد ما المفاضله بتزيد لان القيود زادت. ودايما لما بكون بفاضل ما بين حاجتين لازم يكون الريفرنس او اساس المفاضله مثلا لو بفاضل ما بين مادتين بالوزن او بالطول او اي خاصيه معينه فده شيء مقبول. ولكن انا مثلا لما اكون عاوز اعمل وصله تكون من ماده قويه وصلبه وخفيفه ورخيصه، فهنا في مشكله. ماده قويه يعني الاسترنس بتاعها عالي وتكون خفيفه، ده موجود، وحتى رخيصه كمان دي تمام كده لحد دلوقتي ده نعرف نجيبه. انما انا عاوز الاستفنس بتاعها عالي، فهنا في مشكله بقى، لانه المعروف انه كل ما احقق او كل ما عاوز احقق استفنس الوزن بيزيد. فبالتالي عندي اثنين اوبجكتيف فانكشن. سترينث دي مثلا يعني توصيف كده للهاي بيرفورمانس اوف ستراكشر ايلمنت بالقوانين بجيبها ازاي. يعني بتطلع معايا الماتيريال اندكس بالشكل اللي بنشوفه ده، بيبقى عباره عن علاقات وخواص وبربطهم ببعض. يعني مثلا هنا ايه زي ما قلنا هنربط مره الستيفنس كاوبجكتيف فانكشن بالماس ككونسترينتس، فهتبقى معايا ام واحد، ومره السترينث كاوبجكتيف. دلوقتي اللي محددني ايه؟ اللي محددني الكتله، انا عاوز اوصل لكتله خفيفه، فده قيد. ان الاوبجكتيف فانكشن بتاعتي ان انا عاوز اعلى سترينث وعاوز اعلى ستيفنس، وهنا في الحالتين انا عاوز اعلى سترينث اقدر احققه بماتيريال قليله، لان دلوقتي خلاص انا هشوف اعلى ماده بتحقق لي السترينث وتكون خفيفه. انما في الستيفنس فمش هلاقيها مقابله للي هلاقيه في السترينث. يعني التشارت ما بين السترينث والكثافه تمام هطلع بيه بمواد هتكون مختلفه تماما عن التشارت بتاع الستيفنس بالماس. طب ايه الحل بقى؟ الحل هنا انه احاول اتنازل لصالح واحد فيهم يعني الى حد ما، او بشوف حل وسط متمثل مثلا في ماتيريال ثالثه خالص. طبعا ده له طرق بنطبق عليها. تمام. تمام. الطرق دي بقى فيها اما اناليتيكال ميثود، وهي باختصار مثلا المثال بتاع السترينث والستيفنس. دلوقتي مش انا عندي دلوقتي مشكله في الكتله، فخلاص ببساطه انا كل ماتيريال اللي طلعتها بيكون لها كتله من الشارت بتاع السترينث مختلفه عن الكتله اللي طلعتها من الشارت بتاع الستيفنس، فبعمل عمود ثاني اخير كده بسميه وليكن ام داش، وباجي على كل ماده هختار فيها بقى ايه اكبر كتله، وبكده بقى اكون حققت السترينث واكيد الستيفنس، وبنهمل هنا في الحاله ديت يعني الماس. يعني احنا اهم حاجه احنا عاوزين نحقق الاوبجكتيف فانكشن. فدي طريقه. الطريقه الثانيه وهي الجرافيكال ميثود، هي نفس الفكره او هي فكره مشابهه كده للاناليتيكال وبعد خلال التشارتات. الطريقه الثالثه وهي التريد اوف استراتيجيز، الا وهي الاختيار للماتيريال المناسبه بيكون من باب المقايضه او الافضليه من ناحيه الوظيفه او التكلفه، اما بالبناليتي فانكشن
وهي عامله كده زي ضربات الجزاء، يعني بحط الستيفنس والسترينث قدامي، بشوف مين اللي اقدر اتنازل عن القيمه الاوبتيمال بتاعته. خلي بالك انا مش هتنازل عنها نهائيا، يعني مش مثلا اقول ايه لا انا هختار بالنسبه للسترينث وههمل الستيفنس، فلا. انا مثلا هقل شويه عن القيمه بتاعت واحده فيهم، ففي حين ان الخاصيه الثانيه اللي انا يعني هعمل لها الافضليه مش هقل عنها بحاجه، يعني هسيبها زي ما هي. الطريقه الثانيه بقى خلال وحساب المثال اللي شغالين عليه دلوقتي، يعني المثال اللي شغالين عليه بيربط ما بين الستيفنس بالسترينث، بطلع بقيمه يعني بحاول اربط بقى ما بين الستيفنس والسترينث بعلاقه تقريبيه ما بينهم، وبختار ماتيريال ثالثه. باختصار يعني بختار بطريقه غير مباشره، مش بكل خاصيه على حده، يعني بطلع علاقه رابطه ما بين السترينث والستيفنس، وبرجع اختار من الشرطات تاني. فمن خلال كل بقى الافكار ديت هنا بيظهر لنا معامل وهمي اسمه زي السيفت فاكتور كده، باخده في الاعتبار لمقدار التوازن اللي المفروض احققه. وهو السؤال اللي بساله لنفسي كديزاينر، هل هيفرق؟ يعني بمعنى لو انا بصمم طياره مثلا، مقدار التوازن اللي هحققه ما بين الوزن واي خاصيه ميكانيكيه ثانيه بالنسبه له مهم، عما اكون بصمم عربيه ممكن ساعتها هنا اتنازل عن الوزن وانا مطمن مقابل خاصيه ثانيه مهمه لتحقيق وظيفه العربيه. مثال ثاني، وليكن خاصيه زي معامل التوصيل الحراري لماده عازله هستخدمها في تبطين ارضيات بيت مثلا، مقابل التكلفه اكيد هتنازل عن قيمه معامل التوصيل اللي انا عاوز احققها، لكن ما اقدرش اتنازل عنها لمبادر حراري في محطه طاقه نوويه مثلا، او في مكون ما في مركبه فضائيه، لان ده هياثر لي على كفاءه النظام وعامل الامان بالتاكيد يعني. وده بيفسر صعوبه استخدام سبائك الالومنيوم في صناعه السيارات. انا بستخدم في السيارات، معظم السيارات اللي هي الاقتصاديه العاديه يعني بستخدم فيها حديد وكده يعني، او اللي هي سبائك الستانلس او سبائك الستيل يعني. بالرغم من استخدام الالومنيوم في الطيارات المدنيه، ده شيء ستاندر وعالمي في اي مكان في العالم، على الرغم من وجود ماده زي التيتانيوم افضل بكتير من الالومنيوم على فكره، ولكن استخدامها عسكري اكثر من استخدامها في صناعه الطيارات، في حين وجود ماده زي ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ماده البريليوم. ماده البريليوم ديت بيستخدموها في الصناعات الفضائيه وكده، ومركبات الفضاء، والمجال اكبر من المجال العسكري. فقيس على هذا النحو بقى كل حاجه، ومن هنا نفهم انه مش شرط الماده اللي اقل وزن هي الاقل تكلفه. فتعالى لحاجه مثلا زي العجله. طبعا لهواة ركوبها عارفين ان كل ما العجله وزنها خف وكل ما كانت اسرع واحسن من نواحي كتير، وبالتالي ظهر مفهوم الفئه المستهدفه، وهو انه هوجه المنتج بتاعي ده لمين. عشان كده التيتانيوم استخدامه موجود في صناعه الساعات. انت مش قلتش عشان بيعملوا بطيارات، لا، هو حسب الفئه اللي انا بعمل لها المنتج بتاعي ممكن اغير فكري. برضو كربون فايبر لفريم النضاره او للعجله. فالموضوع عاده مش قائم على توفير سعر معقول بكفاءه مناسبه، لا، الموضوع يعني بيتحسب حسب المجال، وخصوصا لو كان حساس او بنستهدف او اختيار الكفاءه اهم من اني اهتم بالتكلفه. ف ولكن برضو براعي التكلفه، يعني برضو مش بهملها وخلاص. طب تمام، ماذا بعد؟ احنا قاعدين نتكلم عن تحسين الخصائص ونخلط مواد بمواد. طب وانا بديزاين المنتج واخترت الماتيريال بقى، السؤال دلوقتي هجيبها في انهي صوره؟ او برضو سؤال، ليه بنصنع الماتيريال بالاشكال اللي بنشوفها، اما لبلانك شيت او رود او بار او كولوم بيم او سوليد بارت؟ شوف الماتيريال لقينا انه في عامل مهم جدا بيأثر على خصائص الماتيريال والبيهيفير بتاعها، واقدر استفاد منه، الا وهو شكل الماده. بمعنى انا لو عندي دلوقتي ماده لها قوه وصلابه محدده، يعني يانج مودولس وسترينث معين كده، انا بتكلم ايه كخصائص، تمام. ممكن بتغيير شكل الماتيريال اقدر اخلي الماتيريال اكثر صلابه واقوى تجاه فورسز معينه، سواء كانت بيندنج فاعمل مثلا بيم على شكل حرف اي، لو تورشن او تويستنج مومنت فاعمل هولو تيوب. نفس الكلام لكل ستريس، سواء بقى تنشن او كومبريشن وهكذا. وبرضك مش شرط احمال ميكانيكيه، عندي ماتيريال هاي كوندكتيفيتي عاوز ازود معامل التوصيل الحراري بتاعها، فهخليها فلات
ممكن استخدمها كبلانك شيت. اما لو عملت الماده على شكل خلايا وكده زي الهانيكوم كده، فممكن الشكل ده بحافظ بيه على الحراره بشكل افضل. في اشكال بتزود السعه الكهربيه، واشكال بتحافظ على المجال المغناطيسي، اشكال بتحكم بيها في انعكاس الضوء وحيوده وانكساره، اشكال بتعكس الصوت، واشكال بتمتصه. بالاضافه برضو ان انا ممكن اخلي الماده خشنه او ناعمه، وده فيتشر مهم في تطبيقات كتير. فباختصار شكل الماده، سواء هجيبها من الاساس كماده خام، او الصوره اللي استخدمتها اللي انا هستخدمها يعني في المنتج اللي شغال عليه وهبتدي اصنعها على هذا الاساس، هو احد العوامل اللي انا اقدر استخدمها لزياده الكفاءه للماده، سواء ميكانيكيا كان هدف. ونفس الوقت بستخدم القطاع او الشكل اللي اقدر اوفر بيه اقل قدر من الماتيريال. تمام. السؤال بقى انه دلوقتي الفكره بقى انه لو توفر عندي مادتين مختلفتين بينفعوا من ناحيه الخصائص. يعني انا دلوقتي خلاص عملت السلكشن بتاعي من ناحيه الخصائص وكده، وطلعت مواد، بس كل واحده فيهم لها شكل مختلف. ازاي بقى اقدر اختار الافضل ما بينهم؟ يعني مثلا الفورك اوف بايك اللي هو مثلا فرش العجله اللي شبه الشوكه ده، هي هنا برضو يعني هو هنا عامل عجله لها جنب واحد، والشكل ده اصلا يعتبر افتكاسه. يعني هو عاوز يعمل مثلا ايه ديزاين شكل جديد مش عارف ايه والكلام ده، فده مش طريقه عمليه خالص. يعني ايا كان بقى استخدم انهي ماتيريال، فبرضو ده حاجه يعني برضو حبيت اذكرها، ان هو في منتجات بيبان شكلها ان هو ايه ده جديده، ممكن يكون عامل حاجه، بس برضو هو هنا الفرش العجله ده بيكون متعرض لبندنج فورس، ف كجنب واحد او كده لو جه يحود العجله او الكلام ده فيحصل مشاكل. المهم، لقيت من خلال المواصفات اللي اخترت على اساسها طلع معايا ماتيريالز، وليكن بالتكلفه. يعني هي الماتيريالز في الجدول اللي ظهر قدامنا ده، انا وليكن مثلا اخترت ان انا استخدم خشب البامبو مثلا والستيل. من ناحيه الخصائص فالاثنين ينفعوا، بل الخشب ارخص من الحديد كمان. ما تستغربش لان العجل زمان كان بيتعمل من الخشب فعادي، ولكن الخشب هنا سوليد بارت. انا لما فكرنا بقى نستخدمه الايام دي، حتى لو بتشوف الصوره اللي قدامك كده، ان هو بالحديد اتعمل بالتيوبس، فهيقضي نفس الغرض. الوزن هيكون مازال برضو اتقل بالنسبه لنفس الاسترنس، ولكن هو اداني عمر اطول، لان مهما كان الاسترنس بتاع الخشب فما يقدرش يصمد قدام العوامل الجويه وظروف التعريه بقدر الحديد يعني. فهي الفكره كانت برضو بجذب المستهلك من ناحيه معدل الاهلاك، ان هو لا، انت هتشتري العجله هتعيش معاك فتره اكبر. بالاضافه انا كديزاينر اقدر اعدل في التصميم بمنتهى السهوله، لانه انا ممكن اضيف مساعدين عشان المطبات وكده، حاجات كتير ما كنتش بالخشب او الخشب ما كانش مديني الفلكسبيليتي ان انا اعملها يعني. زي برضو انه كتصنيع، زي ما هنشوف دلوقتي كمان شويه، ان الخشب ما بشكلهوش. يعني مش هجيب شويه خشب كده واصبهم في قالب او اعمله 3 دي برينتر مثلا، لا، انا هنا بشغله، يعني بزيل جزء من الماتيريال زي اكني بنحته. فعشان اقدر اوصل للشكل اللي انا عاوزه، الماتيريال اللي شلتها ديت تعتبر ويست ماتيريال، يعني فلوس شلتها من اصل الماتيريال اللي انا كنت هعمل بها العجله. على عكس الحديد والالومنيوم، انا اقدر اصهرهم واصبهم في قوالب، او اجيب تيوبس واشكلها بعمليه التاني وكده يعني، وارجع الحمها ومفيش فيها اي ويست في الماتيريال خالص. فاللي نقدر نستنبطه من الكلام ده كله انه افضل تركيب لشكل الماتيريال هي اللي تتحمل الخصائص اللي انا صممت عليها، واللي انا اصلا بادئ الاختيار على اساسها. وظيفتي بقى في المرحله دي ان اوظف الشكل انه يخدم او يدعم نوع الماتيريال اللي انا اخترتها. فاحنا بمنتهى الاختصار بناء على الحمل اللي واقع على الاليمنت اللي احنا بنصممه، بختار الخاصيه وبنحدد الماتيريال ده. تمام، ده احنا عملناه خلاص. هنا برضو نفس الكلام، بختار الشكل بناء على الحمل. فمثلا امثل شكل للتنشن هيكون مثلا ايه السوليد بارت ده، مثلا في بيندنج ستريس في الاي بيم هيكون افضل انه يتحملها عن اي شكل تاني. الهولو كولوم ده يستحمل الكومبريشن ستريس، وعلى فكره بيتحمل البندنج افضل من السوليد بارت. اما الهولو تيوب فافضل للتويستنج مومنت او التورشن ستريس. طب معلش، بس احنا عرفنا الكلام ده منين؟ اقول لك وما تزعلش من الرياضيات. خلي بالك انا نقلت من موضوع الماتيريال انجينيرنج اللي هو اصلا علم اساسي لعلم تطبيقي، لما دمجت علوم اساسيه ثانيه معاه.
فمن خلال معرفتنا بتوصيف الجيومتري يعني ابعاد اي شكل هندسي اقدر اعرف بيها المساحه والعزم والقصور الذاتي اللي هو المومنت اوف انيرشيا زي الجدول اللي قدامك كده. فكل ده في النهايه خلانا نعرف ان السكند مومنت اوف انيرشيا للسوليد بارت اللي قدامك ده اقل من التيوب، من الهولو تيوب يعني. بل هتلاحظ ان التيوب اللي هي سمكها الرفيع ده او الصغير ده بيبان لك انها ضعيفه، ولكن احب اقول لك انها مساويه للسكند مومنت اوف انيرشيا للسوليد بارت. وخد المفاجاه ان المفاضله دي قايمه على قيمه مساحه واحده، يعني الثلاث اشكال دول نفس المساحه. انا مش عاوز اطول عليكم في الجزئيه دي لاني كده هندخل في شغل ميكانيكا ورياضه وهنزعل مع بعض يعني، عارف يعني، فانا افضل تفتكروني بالخير احسن. ولكن باختصار وكل اللي اقدر اقوله لك انه من المبدا اللي ذكرته من شويه ووصفنا الاشكال دي الماتيريال، يعني ما خدنا كل ماتيريال كده عملنا اختبارات وشفنا بالاشكال بقى الحسابات الهندسيه وكده، طلعنا بجداول ستاندر لكتير بقى من الخامات من حيث الشكل، زي مثلا الستاندر ستيل ستراكشر لجميع القطاعات، مثلا عندك اي وال وزد وسي، فكذلك برضو قطاعات الالومنيوم اللي بتتعمل بالاكستروجن يعني، التيوبس والبايبس، فكلها ماتيريال هي مش رو ماتيريال بجيبها باودر او بجيبها بالك ماتيريال، لا انا بروح اشتريها في صوره شكل. الشكل ده بقى بشوف حسب التطبيق بتاعي زي ما ذكرت من شويه وايه بختار الانسب ليه. والخصائص دي بقى عشان زي ما الخصائص قيمتها او عملت لها قيمه، الشكل برضو من حيث الاسترس اللي ممكن نتعرض لها، عملنا جدول فيه فاكتورز للشيب افيشنسي واللي بناء عليها اتعمل تشارتات للقطاعات، واكيد يعني عشان توفر تشارت لكل ماتيريال باكتر من شيب واحد زي اللي قدامك كده، فدي ممكن يعني مش هنقدر نطلع منها اي حاجه يعني، فدي ممكن تلجا لها تلجا ساعات مثلا للسوفت وير سيلكتور او تحدد تشارت ماتيريال محدده وتشتغل عليه. فانت متخيل ان مثلا الالومنيوم ده شوف كم قطاع، والستيل ده ليه كم نوع، فالستيل كم نوع وكل نوع ليه اشكال مختلفه، فالموضوع بقى لوصه كده، فالموضوع مش حلو. فالافشنسي فاكتور اللي انا بحتاجها عشان ادخل التشارتات اللي قدامي دي هي هنا زي الماتيريال اندكس، لها فورمولاز وعلاقات، بس انا مش حابب برضه اتكلم في تفاصيل كتير عنها لانها اشبه ما تكون اكنها محاضره رياضه تحليليه مع فيزياء، فهي عاوزه روقان كده يعني. فالكورس اصلا ده كله صعب انه يتقال فيه كل حاجه مره واحده مهما كانت عدد الساعات، لانه عندك كل العوامل اللي ذكرناهم دول يعتبروا منهج ترم واحد، يعني الخاصيه ديت كان لها ترم اول، ممكن تعملها ترم ثاني براحتك، الشكل برضو بيتعمل، فاحنا بنتكلم ككونسبت وايه بنوضح بس شويه كده ايه هيت لاينز كده. المهم انه من اهم العوامل كذلك وانا بختار الماتيريال وهي اخر فاكتورز معانا، وهو انه هصنعها ازاي. الموضوع اشبه بالسوق، يعني انت دلوقتي عاوز تعمل غدا فتروح تشتري مكونات اللي انت محتاجها، اكيد بقى كل عمليه الاختيار ديت وبهدله المشوار ملهاش لازمه خالص بدون ما اعرف انا هعمل ايه بالحاجات دي، يعني هطبخ ازاي. فالماتيريال بخصائصها وتركيبه الاستراكشر بتاعها وشكلها دول معايا، وكمان شكل المنتج النهائي معايا برضو بوجود الفكره من البدايه. فسواء هلجأ لعمليات تشكيل في البدايه زي السباكه واللحام والاستنباط، سواء برضو حقن بلاستيك او معدن او استنباط التشكيل المعدنيه، سواء هعمل فيها سحب او تقطيع، عندي المقصات والتنايات، فعمليات كتير جدا في ضمن عمليات التشكيل. وهل هحتاج برضو هعمل عمليات تشغيل زي الخراطه، التأبي، تفريز القشط، كذا كذا. طب هل برضو هحتاج عمليات معالجه حراريه للمعادن الحديديه اللي معايا عشان احسن الاسترنس بتاعها، مع ضمن نوع من انواع التحسين برضو. هل برضو ممكن اعمل عمليات معالجه من نوع تنعيم السطح، ان اعمل بولشنج او اطليه سواء بجلفنه او طلاء رش عادي او حتى طباعه. وهل هيحتاج المنتج يتجمع، ده في حاله يعني انه اكتر من جزء، سواء بوصل دايم بوصلات برشام بقى او لحام، سواء في المعادن او بلزق مواد رابطه. كل دي اسئله محتاج اجاوب عنها عشان احصل على منتج نهائي بالمواصفات والخصائص اللي انا حددتها من البدايه. فكل عمليه من اللي انا ذكرتهم دول سواء تشغيل او تشكيل بيكون لها العوامل المناسبه ان اختارها، زي مثلا الكوست،
يعني مثلا التكلفه بتاعتها، اتصال جوده سطح المنتج، عدد المنتجات اللي انا هعملها، حجمها ووزنها. فكل ده هيفرق معايا من عمليه للتانيه. انهي عمليه بقى مع الماتيريال اللي انا حددتها. فالتشارت اللي قدامنا ده تمام بيوضح لك بشكل عام كده ايه العمليات اللي تنفع لكل الماتيريالز. يعني في ماتيريالز بتنفع مع عمليات محدده، وفي ماتيريالز ما بتنفعش في عمليات. ده كنوع كده من انواع الفلتره المبدئيه. يعني انا مثلا عشان انتاج فعارف كل العمليات ديت حافظها صم. فاللي هو مثلا واحد يجيب لي بارت او كده اقول له يتعمل بكذا. جاب لي ديزاين ولا حاجه ممكن اعدله له بشكل معين بحيث ان هو يبقى رخيص وفي نفس الوقت يتعمل بسهوله يعني. طبعا مرحله الاختيار من حيث التصنيع ده بتحتاج خبره برضه. يعني مثلا الشيء بالشيء يذكر. في موقف حصل لي يوضح النقطه دي اكتر. انا كان معايا لوح الومنيوم 3 مللي وتصميمه جاهز يعني على فلاشه يعني وكده، وكنت عاوز اقطع التصميم ده على اللوح الالومنيوم. اليوم ده كان يوم جمعه يعني تقريبا كل الورش كانت قافله. فلفيت واتصلت على اي حد عنده ماكينه ليزر او تنايه عشان وتنايه برضك عشان بعد ما اقطع كنت محتاجه تن حاجات وكده. فيفتح على الاقل بس اقطع بس. فالمشكله ما كانتش في التاني يعني وكده. قعدت اتصل على ناس كتير معظمهم كانوا مسافرين عشان كان اجازه وكده. فالمهم انا من المنصوره فرحت لواحد في برامون عنده ماكينه بلازما وكان شغال اليوم ده وما اجزش يعني. فشوف انا بكلمك في حدود ايه. انا معايا دلوقتي لوح الومنيوم وتصميم هيتقطع على CNC يعني كمبيوتر، يعني ما فيش مشكله غلط او ما فيش غلط في الموضوع خالص يعني. وقلت ليزر من بلازما مش هتفرق يعني لو على الكواليتي مثلا او في تفاوت توليرانس هيحصل مش مهم. المهم ان انا اقطع النهارده يعني. واذ بان القرار اللي اخذته ده كان اغبى قرار في حياتي. البلازما سيحت الالومنيوم بتاعي. فده بعد يعني ما قعدنا نظبط النوزل ونقرب ونبعد ونحدد ونقلل حته الشعاع شويه لا مش عارف ايه. فالفكره انه حتى انا يعني حددت نوع العمليه والطريقه نفسها كانت معايا. بس الفكره بقى ان انت ايه يعني من بلازما الليزر تمام. هو الاثنين قاطع وبشعاع كمان يعني بس الليزر طبعا ادق وكده. فالطريقه محتاجه منك تختارها صح عشان تقدر تحافظ على الماتيريال اللي معاك وتناسبها. يعني وليكن انت هتطلب برودكت بدهان. هل الدهان ده انت هتطلع عادي بفرشه تمام ولا هترش يعني هتعمل سبراي مثلا او كده. لان كل نوع ينفع معاه الحاله المعينه بتاعته. كمان يعني حسب كمان زي ما قلت لك مش مساله ماتيريال بس لا انت عندك الكميه والحجم والكواليتي يعني. حاجه مثلا انت هتدهنها بفرشه هتفرق طبعا ان انت هتعمل الافات من المنتجات فلا في رش في غرف والكلام ده فالموضوع مختلف. تمام. فمثلا التشارت اللي قدامك ده كده بيوضح لك برضو السكنس البارت ده ينفع الحجم بتاعه ينفع في كل عمليه لحد ايه. التشارت كمان بيوضح السيرفيس رافنس. السيرفيس رافنس اللي اقدر احصل عليه من كل عمليه. فالملخص كل اللي تعرضنا له النهارده ان الماتيريال سيلكشن مش مرحله مستقله وخلاص لا. ده معتمده من اول سؤال المنتج بتاعك فين والمين وامتى وازاي. يعني احنا برضو اتكلمنا من ناحيه المستهلك ان انا ممكن اتنازل شويه عن التكلفه في حين ان انا هعمل حاجه كفاءه اعلى قوي شويه عشان ارضي نسبه معينه من المستهلكين. فالماتيريال مرتبطه بحاجات كتير جدا، عمليات وشكل وخصائص شعور وعلاقه ما بين المستخدم والمنتج. لازم ادور لهم على ماتيريال صح. شعور يعني يا عم انت مكبر الموضوع ليه يا دراما وبتاع. لا والله مأفوره. المنتج زي ما له تاثير فسيولوجي على المستخدم له تاثير السيكولوجي عليه برضه. يعني اختيارك للون والشكل والملمس له تاثير على المستخدم. يعني مثلا حد لاحظ ان اكره الباب وده يعني لو ما لقيتهاش كده يبقى اعرف ان هي ايه مغشوشه يعني. لازم تكون من ماده ما تتاثرش بالبروده عشان يعني لو في الشتاء جيت تمسك الاكره ما تتاذاش. انا مش عارف بصراحه. انا جيت اعرف الاكره من انهي ماده. هي عباره عن سبيكه كده خفيفه وجيت فعلا في الشتاء امسكها ما لقيتهاش ساقعه. فما تستغربش والله. يعني انا بتكلم عن الماتيريال هي اساس كل شيء. انت جسمك اصلا عباره عن عناصر اساسا. في منها اللي له نسبه كبيره ومنه اللي موجود ولازم يكون بنسبه صغيره. العناصر دي زي حديد زنك مغنيسيوم كالسيوم فوسفور نحاس منجنيز فوسفات صوديوم كلور نيكل تيتانيوم
وفي برضو اللي موجود عند حد ومش موجود عند حد تاني، بتكون بنسبه صغيره زي السيليكون. في عناصر خطر ما تكونش موجوده عندنا خالص زي الزئبق والرصاص. فالماتيريال مش في حواليك بس، لا هي فيك انت كمان. ولو قعدت اتكلم يعني بصراحه من هنا لبكره عن اهميه الماتيريالز مش هخلص، لان الموضوع كبير جدا يعني. ولازم يعني انا شايف ان كل كليه هندسه يكون لها قسم خاص بدراسه علم المواد. الحمد لله هنا يعني في المنصوره، ومن مبدا الاهميه كليه هندسه المنصوره انشات قسم هندسه المواد التكنولوجيا المتقدمه، اللي تم اطلاقه يعني الاجازه ديت خلاص انتهوا منه، وهيبتدي العمل فيه ابتداء من السنه الدراسيه الجايه باذن الله. اخر حاجه وهي ان دوافع المصمم او الدوافع اللجوء للماتيريال سيلكشن متعدده، من اول احتياج السوق للمنتج بتاعك ده لو جديد يعني، او انك تغير ماتيريال كنوع من انواع التحسين في منتج موجود من سبيل المنافسه يعني، بحيث يعني انه يكون امن للمستخدم وللبيئه، او ارخص، او تضيف له مزايا جديده وغيرها من دوافع كتير. معلش باشمهندس، تفضل ناخذ الاسئله الحين او عندك وقت معين؟ ما هو انا خلاص يعني انا كنت والله اقول ان هنكتفي بالشرح ده لحد هنا، عشان انا عارف يعني ان انتوا زهقتوا وكده. فلو حد عنده بقى اي سؤال او تعليق ممكن نتناقش فيه يعني، ان شاء الله يكون معانا. تمام. انا خلصت. حتكمل بعدها او خلاص؟ لا تمام. انت شايف اهو، ثانك يو. فاللي هو اي حاجه انا معاك اهو. طيب شكرا جزيلا لك، الله يحفظك. طيب حشوف محمد فرج، المايك تقدر تفتحه؟ تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا يا باشمهندس على الشرح الكويس بتاع حضرتك. أنا كنت عايز بس أستفسر، هل في سوفت وير محدد تستخدمه عشان يساعدك في الماتيريال سيلكشن بروسيس؟ ايوه هو اصلا مذكور في اخر مرجع اشبي. بصراحه انا ما استخدمتش سوفت وير، لان ما يعني كتطبيق او كده، او انا ما جاليش الفضول ان انا استخدمه، فلحد الان لسه. بس انا ممكن يعني لو في وسيله اتصال ممكن ابعت لك يعني اللينك او الاسم السوفت وير. تمام. لو اداره الكورس تقدر خلاص ان شاء الله. اوكي هبعته للباشمهندس. تمام ان شاء الله. شكرا. طيب ابراهيم المايك ده. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وياكم المهندس الكيميائي إبراهيم من العراق. أهلا، تشرفت. رحم الله والديك. بس عندي سؤال بالنسبة لعملية اختيار المواد. تفضل. من أين حيث؟ عندكم أكو فد دليل معين أو فد جايد بوكس يحدد اختيار المواد المناسبة لأي معدة أو حسب التفاعلات؟ على حسب التفاعلات ما بين الماتيريالز وبعضها قصدك على كده ولا ايه؟ يعني المواد اللي بداخلها مثلا التانكيات، المعدات اللي بالمصانع الكيميائية. بص، هو انا زي ما قلت لك كده ان هو في شرط عندنا بتكون محدوده. يعني انا عندي مثلا خاصيتين زي ما وضحنا كده، مثلا السترينث بالكثافه وكده يعني. ففي شرطات مش هتلاقي مثلا علاقه ما بين تفاعل ماده بالثانيه، ولكن انت لما بتيجي مثلا بتصمم بريشر فيزل مثلا عشان خاطر تحط فيها غاز او سائل او ايا كان، بتطلع بماتيريال يعني بالنسبه مثلا ايه للدايمنشنز بتاعتك والسترينث او الضغط اللي هيبقى من جوه لبره. فانت بتحدد زي ما احنا اتفقنا كده الكونسترينز بتاعتك، عاوز مثلا وزن قليل، عاوز حاجه معينه، وكذلك بقى الاوبجكتيف فانكشن ان انت عاوز تحافظ على الضغط، مش عارف ايه. بتحول بقى الكلام ده كله لمواصفات، مثلا سترينث، كثافه، ماس، بتبقى حاجات تعتبر اشبه بالميكانيكا كده. بعد ما بتطلع الماتيريال بتاعتك بتروح بقى ايه للجداول زي ما احنا اتفقنا كده. بتشوف فعلا الماتيريال دي كتوصيف ليها، هل بيبقى فيها
علاقه مثلا مع زي الحديد مثلا، احنا عارفين اللي هو بيتفاعل او بيتاكسد. الالومنيوم بيملح بسبب البتاع، بس على المدى البعيد. وبيديك على فكره رينج، مثلا يقول لك ان هو مثلا بتاخد وقت قد ايه. النحاس برضو ما هو بيجنزر، بيسود كده بعد فتره معينه. هو ما فيش شرطات بتوضح العلاقه ما بينهم بحيث التفاعل بينهم وبين بعض، ولكن انت بعد ما بتحصل على الماتيريال اللي انت حددتها من الديزاين بتاعك، بتشوف بقى فعلا الانسب ليك كتفاعلات وكده من خلال الجداول. الجداول نفسها الموجودة اللي حضرتك المرجع هبعته لكم برضك. لا بس هقول لك على حاجه، هو الكتاب فعلا مش هيحتوي على 160 الف ماده كخصائص بتاعته، ولكن انت بمجرد بس اللي انت خلاص انت التشارتات عملت السلكشن للماتيريالز بتاعتك. عملت السلكشن للماتيريالز بتاعتك، هتقوم رايح على النت او اي مرجع تاني بيحتوي على الخصائص بتاعت الماتيريال دي بالتحديد وبالتفصيل، عشان تعرف تاخد منها المعلومات اللي انت عايزها. تمام، شكرا جزيلا. عفوا محمد. محمد العتيبي مع المايك. السلام عليكم. السلام وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يعطيك العافية مهندس، ومشكور على الشرح الجميل. تسلم والله. عندي سؤال، يعطيك العافية، سؤالين مو بسؤال، الله يعافيك. ايش اتفضل. تنصح اني اخذ مراجع في علم المواد الماتيريال ساينس؟ احتاج المراجع هذه لاني انا عندي الترم الثاني المادة هذه. معلش الصوت قطع، انا ما سمعتش السؤال كويس. يقول المهندس احتاج مراجع لهذه المادة، يعطيك العافية. انا مش سامع حاجه. هو بيقول إن عند المادة الماتيريال ساينس يحتاج مراجع ايوه، الماتيريال ساينس محتاجه ليه؟ يحتاج مراجع للمادة هذه. إذا ممكن الماتيريال ساينس ده مبدا يعني اللي هو يعني عباره عن زي كيمياء وفيزياء كده، بنعرف فيه خواص المواد، التفاعلات بتاعتها وكده. يعني هو علم مشترك. يعني هو كان موجود هتلاقيه في المرجع مثلا اول كام شابتر كده، اول 3 شباتر بيتكلم عن الماتيريال ساينس والخصائص بتاعتها بالتفصيل يعني. بس كخصائص محدده لكل ماتيريال وكده زي ما باشمهندس قال يعني، او كده مش موجوده. طيب يعطيك العافية مهندس. هل الشهادة معتمدة لهذه الدورة؟ إن شاء الله من نادي الهندسة الكيميائية بإذن الله. يعني معتمدة ها؟ إن شاء الله. طيب متى الشهايد بإذن الله؟ إن شاء الله خلال الفترة الجاية، بس لأن الحضور كبير مثل ما تشوف الحمد لله 420 تقريبا، فتحتاج وقت شوي. يعني أسبوع إلى أسبوعين؟ نعم إن شاء الله. طيب هل في دورات ثانية للمهندسين الكيميائيين؟ نعم يعني تابعوا حسابنا على تويتر، إن شاء الله حنحطه على الشات. جميع الإعلانات إن شاء الله حتنزل على تويتر. طيب تمام، الشهادة على الإيميل تمام؟ نعم على الإيميل صحيح. طيب الله يعطيكم العافية جميعا ومشكورين. الله يحييك. في حد بيسأل بيقول هل الكهرباء بتغير بعض خصائص الماتيريال؟ هو في حاجه اللي انا ذكرتها اسمها السمارت ماتيريالز. ديت ماتيريال مثلا زي البيزو الكتريك كده، تبقى عباره عن ماده كل ما اضغط عليها بتولد فرق جهد. فالسمارت ماتيريالز، في سمارت ماتيريالز بتتغير الخصائص بتاعتها بناء على الماتيريال، اي حاجه داخله لها بقى، سواء حراره كهرباء بتاع. يعني في ماتيريال اللون بتاعها بتغير لما بضغط عليها بتاثير حمل مثلا معين او كده. ففي حاجه اسمها سمارت ماتيريالز، بس انا مش عارف انت بتتكلم عن ايه بالظبط يعني. بس انا مش عارف افتح المسجز مثلا او الشات اقرا منه. تمام حنشوف. فيه في ميثم ناس عند السؤال. ميثم إذا المايك عندك تقدر تتكلم.
الاخ ميثم مايك عندك، تفضل. ممكن هو رفع يده بالغلط. شوف، عبد الملك عنده. تفضل عبد الملك. عبد الملك طبعا السلام واحد عليكم. من أعضاء نادينا البارزين، يعني إن شاء الله عنده سؤال. تفضل عبد الملك. صوت واضح؟ واضح، نعم. تمام واضح. كان عندي سؤال شوية ممكن يعتبر غير اعتيادي، اللي هو غالبا في التصنيع يكون التركيز على المواد اللي موجودة بكمية كبيرة ومتوفرة في كل مكان، أو إلى حد ما. فهل فيه مواد في التصنيع، تصنيع أشياء غير غذائية ولكن باستخدام مواد أورجانيك، زي مثلا على سبيل المثال مثلا أظافر، شعر، يمكن بعض مواد حيوانات الميتة غير الاعتيادية، زي غير الصمغ وما إلى ذلك، حاجات غير اعتيادية. هل مثلا بدأ سوقها يطلع مع استخدام التكنولوجيا بشكل أفضل؟ والله انا بص ما عنديش يعني ما بحبش افتي في حاجه زي دي، ولكن هو في حاجات زي ما انت بتقول كده يعني، بس ما اظنش الناس بتتجه للموضوع ده دلوقتي. يعني هم بيفضلوا ان هم ينتجوا ماتيريال بالمواصفات اللي هم عاوزينها، عن ما هم مثلا يلجأوا للطبيعه. يعني مثلا ان هم يستخدموا العاج او يقطعوا في شجر او كده، فهم لا، هم بيحاولوا يشوفوا حاجات تانية بديله بحيث ان احنا نقدر نحافظ على الطبيعه. يعني ما اللي انا قلته من شويه دلوقتي بالنسبه للتصنيع، ان هو عاوز يغير ماتيريال او منتج كان بيستخدم حاجات بتفسد في الطبيعه، سواء بقى بتطلع انبعاثات او بتطلع ويست ماتيريال وكده. زي اتجاه برضو العربيات، احنا دلوقتي بنحاول نغير البنزين وكده بكهرباء او غاز طبيعي. يعني مثلا بما انه برضو بنزين، بس هو الانبعاثات بتاعته اقل بكتير كاول اكسيد الكربون، يعني من السولار والكلام ده يعني. فاللي هو اللي بتقول عليه موجود، بس مش منتشر، وبيحاولوا يقللوه بس هو مش منتشر. يعتبروه حاجة سلبية. بس هو على فكره موجود برضو حاجات زي ايه. احنا ممكن نستخدم القش مثلا. القش احنا بنعمل الغله او الارز، فالقش ده في ناس بتحرقه كتير، فليه بقى ما يستخدموش يعني الحاجات اللي هي ايه موجوده بكثره فعلا ومعظم الناس ما بتستخدمهاش؟ لا، هم ممكن يستخدموها يعملوا بها ايه حاجات تانية. في ناس على فكره بتاخد القش ده وتخلطه بماده رطنجيه بلاستيك كده، وتعمل منه بتاع اسمه ده اساس، او بتعمل منه اي حاجه تانية. فنواتج انت مثلا بتعمل منتج معين فطلع منه زيادات، فبتاخد يعني مثلا الخرده بتاخدها بتعملها تصهرها تاني وتستخدمها تاني، فهو اعاده تدوير. فاللي هو الريسايكل متاح، وده بننميه. انما الحاجات اللي احنا بنتجه يعني مثلا زي ما قلت لك الصمغ الطبيعي والشمع وجلود الحيوانات، الحاجات دي كانت في البدايه، دي ذكرتها في العناصر الاساسيه. انما من التطوير هتلاقي عندك هايبريدز، هتلاقي عندك كومبوزيت ماتيريال، هتلاقي عندك الويز، هتلاقي عندك نانو ماتيريالز بقى وكده يعني. فهي الفكره في كده. أرجو أكون وضحتها. لا تمام، جزاك الله خير. الله يعافيك العافية. طيب مهندس، في سؤال. مهند يقول: هل أنا كمهندس تصميم ميكانيكي أو مهندس إنتاج يجب أن أكون ملم إلمام كامل بعلم المواد أو تكنولوجيا المواد المتقدمة؟ هو أنا عن نفسي يعني كهندسة إنتاج، شغلي حتم عليا ان انا لازم اعرف الماتيريال اللي انا هستخدمها. يعني انا كديزاينر دلوقتي عشان اقول انا مصمم، لازم اكون عارف ازاي احل مشكله من البدايه خالص من اي عميل او كده، وبعد كده هفسر الكلام ده، اعرف ارسم على السوليد ووركس. فهي عباره عن تولز، الماتيريال تعتبر تول من التولز دي. فاظن لازم يكون ملم بيها، يا اما بقى لو مش هيشتغل ديزاينر، يعني مثلا هو هيشتغل مهندس انتاج، هو بس هو عاوز يشتغل كديزاينر. انما لو هيشتغل مهندس انتاج مثلا في خط انتاج، في مخازن، في جوده، في اي حاجه بعيدا عن تفكير نفسه في المنتج اللي انا هعمله، مش شرط ان هو يعرف الماتيريالز او يتخصص فيها قوي. بس هو كمجال بقى، اللي طبعا اللي حابب الديزاين مش هيقول مثلا الموضوع صعب او ممل مثلا، فلا هيعرف اهميته وهيبحث اكتر عنه. ارجو برضو اكون وضحتها، لو ما وضحتش ممكن اوضح اكتر تاني.
في سؤال يقول لك الفرق بين الالوي ستيل والكربون ستيل. بص، هو الكربون ستيل هو احنا عندنا في 4 انواع اصلا من منتجات الستيل. الكربون ستيل ده اللي انا بغير فيه الكربون بس. يعني انا عندي ايرن وكربون، بحط نسب معينه ما بين الكربون والستيل والايرن. بنتج ايه؟ بنتج حديد مثلا عالي الكربون، متوسط الكربون، منخفض الكربون، وده الاستخدامات. في بقى بضيف بقى معادن تانية او عناصر تانية زي النيكل والكروم، فبطلع الستيلز بقى بانواعها. ممكن اضيف معادن تانية، فدي بقى الستيل الويز. انما الكربون ستيل ده بحط فيه كربون. الستانلس ستيل ده بيبقى معادن تانية، بضيف معادن تانية عشان استخدمها زي ما احنا قلنا. مثلا 304 ده صحي تماما، بنستخدمه في المعدات الطبيه والصناعات الغذائيه. مثلا الستيل 310، ستيل 310 دوت انا حاطط فيه نيكل وكروم وكده، ونسبه كربون فيه كويسه، مديله صلاده وكده، يقدر يتحمل درجه حراره عاليه جدا، فاستخدمه في الافران، بستخدمه في حاجات كتير. فهو الفكره كلها التطبيق بتاعي بتحتم عليا ان انا هختار انهي ستيل. ففي الكربون ستيل وفي الالوي ستيل. يعني الموضوع فيه رينج كبير، يعني فيها هتلاقي عندك سبائك كتير جدا يعني. تمام. اتوقع لين كانت لها فتره رافعه. لين اذا كان عندك سؤال تقدرين تاخذين المايك. برضو عبد الملك العبد اللطيف، اخوي عبد الملك، المايك تقدر تاخذ. السلام عليكم. عليكم السلام. يعطيك العافية يا دكتور على جهودك الحلوة والله يا مهندس، ما شاء الله شرح حلو. أنا مش دكتور، أنا مهندس بس. مهندس دكتور مهندس كله. بس زبدة عندي سؤال واحد ولا عليك أمر. كيف أعرف خواص المادة؟ بنعرفها من خلال الاختبارات. يعني أنا مادة قدامي اهوت، أنا مش من خلال العلاقات الرياضية أو الكلام ده هعرفها، لا أنا باخد المادة نفسها بجربها. يعني مثلا اقول لك على سبيل المثال، انا دلوقتي يعني عملت ماده جديده في المشروع التخرج بتاعي، هي اصلا موجوده من سنه 2000، اللي هو الكربون فايبر او الكربون نانو تيوب. الكربون نانو تيوب ده بيدخل في الكربون فايبر بقى وحاجات كتير جدا. فانا الماتيريال اللي انا طلعتها ديت، انا قلت لهم دي ماتيريال جديده، هيقولوا لي ماتيريال جديده من انهي ناحيه؟ يعني انت وصفتها، عرفت خصائصها، فباخدها مثلا بعرضها بقى ايه طبعا بعد العمليات اللي هو ايه الفحص المجهري والكلام ده، واعرف خصائصها والاستراكشر بتاعها. ده من ناحيه زي بنقول كده علم الكيمياء. بجيب بقى الماده ديت بحولها لماتيريال. انا مثلا اعمل لها عمليه سبيننج، احولها لخيط مثلا، امرر فيه تيار كهرباء، اشوف فعلا بتستحمل ايه، واقيس عليها الجهد والامبير والكلام ده. اعرضها للحراره، اشوف اقصى حراره ممكن تتحملها لحد فين. فمن خلال التجربه والاختبارات اللي انا بعملها، بوصف وبعملها باكتر من مره، فبعرف منها الرينج بتاعها هتشتغل من لفين، باخد المتوسط او ايا كان، وبضيفه بالجدول، بحيث ان هو بقى اللي يجي خلاص معاه الداتا شيت بتاعت الماتيريال دي. ده بتتحمل درجه حراره كذا، ده المقاومه الكهربائيه بتاعتها كذا، ده طولها مثلا كماتيريال خام مثلا بيبقى في صوره كذا، ومن كام لكام. فهو الفكره في كده، الكثافه بتاعتها، من حاجات مواصفات كتير بعملها، بشوف انا عاوز انهي خاصيه اعرفها، وبعمل الاختبار بتاعها. هاي كذا يا مهندس، وضحت. تمام، ماشي. شكرا. يعطيك العافية يا مهندس. شكرا. دكتور يا مهندس، الدورة الآن انتهت. اللي عنده تمام. أي استفسارات أو أسئلة يجلس معنا، واللي حاب يروح يقدر يمشي. بالنسبة للشهادات راح توصل على الإيميلات الخاصة فيكم اللي سجلتوا فيها على الرابط، والتحضير بيكون إلكتروني، وأي أحد عنده أسئلة يتفضل. فيه سؤال من عبد العزيز يقول هل فقط خصائص المواد تهم المهندس الكيميائي أو تهم مين بالضبط؟ وهذا تهم كل حد. وفي برضو سؤال له علاقة في هذا الشيء، اللي هي لم يتسأل عن كمهندسة بيئية، يعني المهندس الكيميائي والمهندس البيئي إلى أي درجة هم منخرطين في هذا المجال؟
الموضوع الخصائص تهم مين؟ فهي تهم كله. احنا لما ذكرنا في البدايه ان المجالات كلها العامل المشترك فيها الماتيريال. يعني المهندس المدني الخرسانه بالنسبه له هو اصلا بيعمل لها توصيف برضه، يعني هو بيحط نسب ميه ورمل واسمنت وزلط وحديد، وبيعمل لها تنشن وكمبريشن تيست عشان يعرف الخصائص بتاعتها. فالمهندس الميكانيكا برضو احنا عندنا لما بنيجي نعمل ترس او ايا كان بنعرضه الاحمال برضو عشان نعرف الخصائص بتاعته، هل هي المستوفيه للشروط اللي احنا عاوزينها ولا لا. اي صناعه، يعني حتى بتوع الغذاء، يعني بتوع الغذاء برضو بيعملوا توصيف للمكونات اللي هم عملوها، بيشوفها فعلا هل هي صالحه للاستخدام وكده. فاللي هو الموضوع كله مرتبط ببعضه، فمش مجال مش خاص بحد واحد، احنا بنتكلم على مجال يهم كل حد واي حد. فالموضوع البيئه والكيمياء طبعا ارتباط وثيق يعني. فاللي هو انا دلوقتي مهندس انتاج بتكلم في الماتيريال بصوره كبيره، وما زلت ببحث وهبحث. فرغم ان انا عندي مليون حاجه يعني تانية، يعني مثلا في مجالات كتير جدا لمهندس انتاج، ولكن الماتيريال ديت انا شايفها ومؤمن جدا بقى ان هي اهم حاجه. يعني انت لو عارف الماتيريال تقدر تعمل اي حاجه تانية. طيب تمام. فيها أفنان إذا حابة تاخذين المايك. السلام عليكم. حضرة المهندس، أنت قلت في البداية إنه أنت مهتم بالمواد في مقياس النانو. فأنا عندي سؤال بهذا الخصوص، إنه ليش المواد أو الماتيريالز في مقياس النانو بتختلف خصائصها؟ أنا ذكرت قلت إن إحنا بنعمل ماتيريال سكيلينج. لسه هتكملي السؤال ولا كده خلاص؟ لا هو كذا، إنه ليش تتغير خصائص خلاص تمام. إحنا زي ما قلت كده إحنا بنعمل ماتيريال في سكيل النانو، لأن كل ما يعني أنت مثلا بتبني بيت، كل ما تدقق في التفاصيل بتاعته كل ما كانت الاستراكشر في النهايه او الريزلت بتاعك في النهايه هيبقى كويس. يعني كل ما بتهتم بالتفاصيل كل ما الناتج بيبقى احسن، دي قاعده. فالماتيريال لما جينا نشتغل على النانو ماتيريالز حسنا الخصائص بتاعتها. يعني مثلا الكربون نانو تيوبس اللي احنا طلعناها في مشروع التخرج، الحمل الحراري بتاعها بتستحمل 7000 كلفن، يعني اي ماتيريال تاني. الموصليه يعني دي احسن 10 اضعاف طبعا من النحاس. يعني النحاس كماتيريال هاي كوندكتيفيتي راح تختلف ويكون في خصائص افضل من الماده في اي مقياس ثاني. انت بتهتم بالخصائص بتاعتها. للتامل صراحه. برضك السترينث بتاع الكربون نانو تيوبس اقوى 200 مره من الستيل. يعني انت لو جبتي بتاع اسمه دوت واير ستيل تمام، وربطت فيه كتله وليكن اي كتله، بحيث ان الستيل ده بفتره معينه وهيقع هيتقطع. لو جبت بقى الكربون نانو تيوبس ديت عملتها خيط وربطت فيها كتله هتستحمل 200 مره الستيل. خصائص تانية كتير يعني الكربون نانو تيوبس. هو الخصائص تختلف يعني بتختلف، حتى خليته مثلا سمارت ماتيريال. يعني ايه سمارت ماتيريال برضو بالنسبه للكربون نانو تيوبس؟ يعني انا لو حطيت عليه ماده فعاله يعني هي بتستخدم في المجالات الطبيه، بس طبعا حاجات عاليه جدا يعني مش متاحه لاي حد. فالنانو ماتيريالز انا يعني عشان حتى اصلا مجال الاتصالات والحاجات ديت احنا بنشوف حاجات بتصغر معانا ليه؟ بسبب النانو ماتيريالز في تطبيقات ممكن احنا ما نكونش بنشوفها. يعني مثلا في المجالات العسكريه ومجالات الفضاء والكلام ده بيحتاجوا الماتيريال تصغر شويه، فبيهتموا بالاستراكشر بتاعها. حاجه زي ما قلت دلوقتي كربون نانو تيوبس تستحمل 200 مره الستيل، فبالتالي لو انا هعمل منها ماده عشان مثلا تشيل حمل كبير مثلا في مركبه فضائيه او الكلام ده، هعملها بحجم صغير، مش هضطر ان انا هجيب مثلا تيتانيوم ولا هجيب بريليوم زي ما قلت كده واستخدم ماتيريال كبيره. لا، انا خلاص هستخدم ماتيريال صغيره بسبب اللي انا استخدم. وعلى فكره النانو ماتيريالز مش بجيب ماده من عدم، لا انا بستخدم ماتيريال اساسيه. يعني كل المواد اللي انا قلت في تطويرها سواء كومبوزيتس الويز هايبريدز النانو ماتيريالز. يعني مثلا النانو ماتيريالز زي ما قلت كربون نانو تيوبس ديت من الكربون كونه
اكتر ماده منتشره او عنصر موجود في الطبيعه ورخيص جدا، اقدر استخدمه في ان انا اعمل بتاع. على فكره الجرام بتاعه ب 700 يورو. فالموضوع في مهم جدا. الماتيريال دي ممكن تكسب ذهب سواء في المجالات البحثيه سواء في المجال التطبيقيه. ده مهرب اي حد يعني. انا دي اكتشفته، انت عارف لما واحد يكون عايش في مجال فيعرف مخابئ يعني المجال هو او بيدور على اي حاجه بيتمكن من اي حاجه. الدول العظمى كلها كده يعني بتدور هي تتمكن من ايه، بتتمكن بالماتيريالز. يعني لو عندي ماتيريال جباره اقدر اعمل منها اي حاجه. فعلا. تمام تمام، يعطيك العافية. تمام، ارجو ان انا اكون وضحت السؤال يعني الاجابه. Any questions؟ في اسئله ثانيه؟ يحيى، أتوقع يحيى إذا عندك سؤال. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تفضل يا باشمهندس يحيى. أهلا. باشمهندس، عندي سؤال. في حال مثلا في بايب وفيها تآكل من تمام. جوا، كيف ممكن اسوي له صيانه وقائيه؟ مثلا لو في محطه توليد طاقه، فممكن لو بغيت اسوي له صيانه حيعطلني يوم، بالذات اذا كانت البايب هذه صعب اني اوصل لها. هو تفضل كمل. فهل هو دائما الفاكتور اوف سيفتي عالي في البايبات هذه، او واذا كانت قديمه العاده تاخذ وقت زي ما بتشوف عندنا المحطات هنا، اذا كانت في مشكله في المياه، تحليه مياه او شو اسمه محطات توليد طاقه، او حتى لو كان في الريفاينري؟ هو بصراحه يعني انا برضو حاجه زي ديت سؤال برضو عام شويه، مش هقدر افتي فيه قوي، ولكن انا هتكلم من ناحيه ان انا كمهندس انتاج ممكن اشتغل في الصيانه. فلو قابلنا حاجه زي ديت على حسب برضو حجم الدمج اللي موجود. يعني هو لو تسريب صغير فانا هقفل مثلا الخط ده وهلحمه. تاكل كبير فهضطر طبعا ان انا هشيل البتاع ده عشان يعني اعالجه يعني، او هرميها واستبدلها بواحده جديده. ده انا بتكلم من الناحيه اللي انا لو اتعرضت لها، انما مش عارف ممكن يكون في افكار تانية او ايا كان، بس ما اظنش يعني ان هي يا اما هعالجه لو هي حاجه بسيطه، او اللي انا اتغاضى يعني استغنى عنها بقى خالص واركب حاجه مكانها. بس يعني على حسب خبرتك كمهندس دول، هل انا دائما يعني مثلا زي شوف البايبات هذه اللي تحت في الطرق، تحت الطرق يبغى لها مدفونه، العاده تاخذ ايام عشان تتصلح. فهل على خبرتك يعني العاده هذه المشكله هذه دائما تصير، او الفاكتور سيفتي يعني تكون البايبات السمك حقها عريض؟ ما هو ده انت بتتكلم دلوقتي في حاجه راجعه لكذا عامل. اول عامل اللي هو عامل التصنيع، يعني سواء اللي اختار الماتيريال بتاعه البايبس ديت، ممكن يكون اختار هي ماتيريال ممكن ما يقدرش يتحكم فيها لان المواسير موجوده مثلا في السوق بستاندرز معينه زي ما قلنا كده، بماتيريال معينه، ولكن هو اختياره بقى كحمل او الكروس سكشن بتاعها اللي هو السكنس او الجدار بتاع البايبس ديت ما اختاروش صح. ممكن نفسه التطبيق غلط، يعني هو ممكن يكون الانستليشن بتاعه ان هو ركب المواسير ديت ركبها غلط. ممكن برضو يعني انت بقى لما تيجي كده تعمل تقرير كده للاسباب حسب الكسر وحسب العوامل، ممكن يكون في تسريب ادى. يعني هو ممكن مثلا بيحصل فيه عزل معين، مثلا بعمل بطانه من الرمل او بحط اي ماده عازله للمواسير ديت، لا الماده ديت وصل لها مثلا رطوبه او وصل لها ماده ثانيه عملت لها تاكل. فانت لو بتتكلم من الناحيه ديت فهو في عوامل كتير. ممكن الراجل يكون مظلوم اللي هو عمل سيلكشن للماتيريال ديت واستخدمها، بس هو ممكن يكون التطبيق غلط، ممكن يكون العوامل الجويه، ممكن يكون حصل ظاهره مثلا خلت يعني مثلا زي ايه الارض اتحركت، مثلا زي ايه حصل زلزال بسيط او ايا كان، فخلت او الهبوط ارضي، مش لازم نقول حاجه طبيعيه يعني، هي ممكن تكون هبوط ارضي او ايا كان خلى في مشكله. فهو الموضوع بيقوم من اللي انت بتختار الامثل والطريقه الصح اللي انت هتعملها وبتشتغل عليها. حصل مشكله، انا من وجهه نظري يعني في حلين: يا اما بعالج المشكله ديت لو هي بسيطه يعني هتتلحم وخلاص، لان طبعا اكيد مواسير في طرق عامه او كبيره بتبقى مكلفه، يا اما بستبدلها لان ما قداميش حل تاني. يعني انا محتاج فعلا حاجه زي ديت هنجزها في السريع يعني، حتى لو هتاخد 3 ايام فدي يعتبر
لو في دول معينه مثلا زي عندنا او في اي دوله، فبتاخد وقت لان هو ده المتاح. في دول تانية بيبقى عندها بيسموها ايه، بتبقى محضره السيكونس بتاعها، هي هتغير، عندها ستوك مثلا، هتجيب الماتيريال ديت، هتحفر في وقت قد كذا، هتعمل كذا، عامله سكادجول للموضوع، فالموضوع مختلف. نقصد يا دكتور هم العاده يعني البروجكتات هذه الكبيره العاده يا الفاكتور سيفتي حقها عالي او ما عليها ديزاين انه ما يصير لها فيلي، صح ولا لا؟ ايوه، ما هو على حسب التطبيق بيبقى في الديزاين طبعا، كميكانيكال ديزاين بيتعمل لها سيفتي فاكتور على حسب التطبيق، يعني بتختلف طبعا. اذا كنت بعمل كوبايه، اذا كنت بعمل غلايه، فالموضوع لا مختلف، بدي سيفتي فاكتور معين، عربيه غير طياره غير قطر غير محطه نوويه. وصلت باشمهندس، شكرا لك. العفو. طيب مهندس باشمهندس، في سؤال من الشات يقول كيف نقرر نوع معالجة الألمنيوم الأنسب للاستخدام سواء دهان أو أكسدة؟ حاجه زي ديت والله مش ان فيها قوي يعني انا. اما اظن برضه حسب التطبيق، يعني ما دام في انواع مختلفه فدي بتبقى راجعه للتطبيق، فدي محتاجه سيرش برضه، يعني انا بصراحه ما عنديش علم بيها. حاب نكمل ناخذ أسئلة ولا على راحتك؟ والله زي ما انتم حابين، لو في حاجه هقدر اجاوب عنها في اطار الشغل بتاعي قشطه يعني. طيب تمام. سلطان الطويرقي، عندك المايك. السلام عليكم. سلام. وعليكم السلام وبركاته. كيف حالك مهندس؟ عساك طيب. مهندس بس سؤال بسيط، انه انا الحين اول شيء سؤالين هو اول سؤال بس كم خواص الماده؟ يعني انا عندي ستيل ابغى اعدل عليه، اضيف عليه مثلا ابغى يزود الدكتيليتي حق، وانه يزيد الهاردنس، يعني ممكن يعني تعرفني على كذا طريقه اقدر اتحكم فيها عن هذا الشيء. وفي سؤال ثاني بعد بس شوي. هو بالنسبه للتغيير خواص الستيل، احنا بنقول بالتجربه برضو، يعني انا دلوقتي زودت نسبه الكربون، فالموضوع بقى الحديد ناشف شويه، فخلاص هو عند الدرجه المعينه ديت انا طلعت خلاص منتج اهو. لما باجي بقى في ابلكيشن بحتاج ان انا ايه، لا محتاجه يتحمل حراره اعلى، فبحاول ان انا اضيف، يعني فالموضوع بيجي بالتجربه، ما فيش انا بصراحه كطريقه معينه، هي بتبقى نسب خالص. طيب يعطيك العافيه. بس السؤال الاخير انه الحين كيف اسوي فيلير ديتكشن للماتيريال اللي انا اشتغل عليها؟ تعمل فيلير اناليسيس يعني للحاجه اللي انت شغال عليها. ايوه، كيف اسوي فيلير، يعني اني اسوي بريفنتيف، يعني اني ما ازود شيء عن شيء، او اني لا انت بتعمله ده اسمه مينتنانس بقى، في بريفنتيف مينتنانس بقى وكوركتيف وحاجات كده. انما اللي انت قلت لي على الفيلير، ففي برضك عندي الروت كوز والكوز فيلير والروت فيلير، اللي هو يعني ايه، الروت فيلير ان انا مثلا بقول ايه، ان انا الحاجه ديت باظت فهتتكلف كام عشان اصلحها. الكوز فيلير انا بشوف السبب اللي ادى لحدوث الحاجات ديت وبعمل تتبعات. اللي انت بتتكلم عنه بقى دي مينتنس، عشان ما اتعرضش للفيلير، اللي هو النوع بقى اللي هو بريفنتيف، اللي انا ايه، او ممكن مثلا اللي انا بريودك مينتنس، ان انا كل فتره معينه اعمل معالجه، او اللي انا بشوف كده الدنيا تمام ولا لا. بعمل مثلا عندي بقى انواع كتير فيها، زي بستخدم اكس رايز، بستخدم التراسونيك، بتاع اسمه دوت، يعني الطرق كتير، الميثودز كتير بتختلف بقى حسب ان انا شغال على ايه بالظبط، وعاوز افحص ايه بالظبط. يعني عاوز افحص سريان، انسداد، عاوز افحص كراكس مثلا، دي موضوع تاني اصلا، في يعني يطول شرحه اصلا. يعني انت عندك ايه بتتعامل بايه، دي لها ستيبس، يعني ده اتفق معاك يعني ان هي لها ستيبس، بس انا يعني مش هقدر استعرضها دلوقتي. طيب يعطيك العافيه. انا ما ودي اخذ وقت الاخوان الثانيين، بس عندي سؤال اخير تو جاء في بالي.
اللي هو ايش العلاقه بين الماتيريال سelection والبروسيس اللي انا يعني الماتيريال بروسيس. ما قلت لك اهوت ان هو يعني انا هستخدم ماتيريال خلاص حددتها من ناحيه الخصائص والشكل اللي انا هجيبه. فالعمليه برضو بتفرق معايا بحيث ان انا الماتيريال ديت هقدر اشتغل على انهي نوع. يعني مثلا انا دلوقتي معايا بارت حجمه 200 كيلو. فحجمه 200 كيلو دوت اكيد يعني مش هيتعامل بلاستيك او ايا كان، هيتعامل قصدي حديد. فاللي هينفع معاه هيتعمل ساند كاستنج مثلا اللي هو حديد اللي هو السباكه الرمليه. ما ينفعش اروح اعمله داي كاستنج، يعني 200 كيلو مش هينفع احطه في قالب واعمله لو انا عاوز مثلا اعداد كبيره. فلا انا لو عاوز مثلا الساند كاستنج بتستخدم مثلا لما بعمل منتج من 1 ل 10 او في حدود، يعني مثلا ساعات في ناس بتوصل في مصانع بتوصل ل 100. انما لو عاوز اعمل مثلا 2000 3000 فبستخدم داي كاستنج اللي هي قوالب وكده. في حاله وجود انا معايا بارت 200 كيلو فاللي هو لا انا ما قداميش حل غير ان انا اعمله ساند كاستنج. فهو خبرتك بالعمليات بتنفع. ال 200 كيلو ديت لو لا خلينا بقى حاجه ثانيه زي ايه؟ الخراطه برضو العمليات بتاعتها انا حاجه سلندريكال او حاجه دورانيه اقدر اشتغل بقى على خراطه، ما اقدرش اركبها على فريزه. الفريزه بتستخدم لحاجات معينه، مثلا تقطيع بشكل معين. مثلا التروس ما فتحهاش على مخرطه، افتحها على فريزه. فاللي هو يعني انا الموضوع انا عارف ان هو مش عارف في ناس هنا ميكانيكا ولا لا، او انا بكلمكم بحيث ان هو ايه القسم بتاعكم او التخصص بتاعكم كيمياء. فالعمليات ميكانيكا عشان كذا انا خاش غلط. والله طب كويس. وانت عارف يعني انت مثلا عارف اهوت ان الترس مثلا بيتفتح على فريزه ما ينفعش يتفتح على مخرطه. المقشطه بتستخدم مثلا في الحاجات اللي هي مستويه او حركه تردديه كده اللي هو ممكن استخدم التجليف. فعلى حسب السيرفيس رافنس اللي انا محتاجه هل اعملها على مقشطه اللي احنا عارفين المقشطه، او انت خدت حاجه اسمها الاي تي كلاس. الاي تي كلاس ده اللي هو المكنه اللي انا هشتغل عليها ديت هتدي لي سيرفيس فينش او جوده سطح. فبالنسبه للجرايندنج مثلا او التجليف اللي هو التنعيم اللي هو الحجر بيبقى عباره عن شويه سيراميكس وكده وبيبقى الفينش بتاعه عالي غير البولشنج. فالموضوع بيبقى غير اللابنج ده اعلى حاجه خالص، يعني بتستخدم احجار كده وبنحط فيها البتاع. بس هنا بقى اللابنج ده بيستخدم لايه؟ بيستخدم للكومبوننتس او البارتات اللي هي تعتبر من صغيره لمتوسطه، او تعتبر صغيره بلاش مش متوسطه دي، لان المتوسطه بتبقى حساسه شويه لان هي بتبقى احجار او حوض كده في احجار وبيتعمل زي الخلاط كده، بتقعد البارت يقعد يتحرك جوه الاحجار ديت او ما بينهم بيطلع لك البارت متشطب تشطيب هاي سيرفيس فينش. فهو خبرتك بالعمليات او معرفتك بيها بتحدد فعلا السلكشن بتاعك. يعني ممكن فعلا تغير الماتيريال ولا لا. ممكن على فكره تغير الماتيريال، يعني انت لو كان معاك اختيارين فترجع تاني تختار، او لما تيجي تختار الماتيريال بتبقى عارف بعلم مسبق اللي انت عمليه اللي انت هتتم بيها ازاي. لانك انت كمصنع حتى كمان هتفرق معاك في التكلفه. ممكن انت تختار ماتيريال واو بقى الكفاءه بتاعتها زي الفل وكل حاجه، بس لما تيجي تشوف هتلاقي لا انا الفئه دي مش اللي انا عاوز يعني ادي لها المنتج بتاعي. يعني انا عاوز الفئه اللي انا هستهدفها او كده الفئه اللي هي المتوسطه. فانا الماتيريال اللي انت حددتها بالتصنيع بتاعها طلعت مكلفه جدا، فانت ساعتها هتتغاضى عن الماتيريال دي وتشوف ماتيريال ثانيه بسبب ممكن التصنيع بتاعها هو اللي يكون مكلف. يعني الكربون فايبر والكلام ده التصنيع بتاعها اظن عادي لانه بتبقى سواء السبراي لي اب او هاند لي اب اللي هو بحط لاير على لاير واعملها. هي محتاجه خبره وفي نفس الوقت معدلها بطيء، فممكن فعلا تكلفتها تكون عاليه. فهو موضوع كده داخل في بعض، انت لازم تكون عارف البروسيس عشان تقدر تحدد بالظبط انت هتشتغل ازاي او الماتيريال ده هتتعامل بايه. دي من ضمن السلكشنز، ما ينفعش تقول لا البروسيس مالهاش دعوه. تمام. انا احب ان انا ما اكونش توهتك لان انا حاسس ان انا برضه الافكار متداخله عندي فمش عارف افلترها شويه. لا بس انا حبيت اعرف يعني من فين ابدا، يعني من فين ابدا من ناحيه نوع الماتيريال، يعني تحديد نوعه وكذا.
شكرا لكم. بس في الرابط اللينك 3 أنا أرسلته هنا. اللي عنده أي استفسار وما عنده تويتر يقدر يدخل على الرابط يكلمنا على أي برنامج هو يبغاه، سواء إيميل أو واتساب أو أي برنامج تواصل اجتماعي موجود عنده. هذا رابط اللينك 3. وأرسلنا أيضا رابط قناة المهندس أحمد على اليوتيوب، فيها معلومات مستفاضة حول علم المواد وحول الهندسة الميكانيكية أيضا. هذا هو الرابط الآن، تقدرون تستفيدون منها. زياد الزهراني يقول هل فيه مرجع أساسي للبحث عن المواد الكيميائية؟ مواد كيميائية أنا قلت إن أنا ما أعرفش في الموضوع مواد كيميائية، لكن أنا بتكلم في الماتيريال في العموم من ناحية السلكشن بتاعها وكده يعني. إنما كخصائص أو كده أنا مش بصراحة ما أعرفش مراجع محددة أو كده. إنما الموضوع اللي أنا أعرفه كجنرال أو كمفهوم كونسبت عام كده. إنما بقى في السلكشن نفسه، في الأجزاء اللي أنا مثلا ما عرفتش أستفيد فيها سواء في الشكل أو خصائص معينة الماتيريال أو كده، أنا مش معايا مراجع ولا أعرف يعني، ما عنديش خبرة فيها أوي يعني. تمام. ممكن أسأل لكم حد يجيب كده، ولو كده ممكن أبعتها للباشمهندس محمد يعني. إن شاء الله. تمام. في محمود السيد. تفضل محمود. السلام عليكم، ازي حضرتك يا باشمهندس؟ اهلا وسهلا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل. كنت عايز نصيحة من حضرتك بس يعني بعد إذنك، كمهندس إنتاج لسه في بداية الكلية يعني. بجانب السوليد مثلا يا باشمهندس، يعني بيقولوا لنا نركز على السوليد ووركس. بجانب السوليد ممكن تركز في مجال إيه أهم عندنا في مصر؟ يعني في ناس قالت مجال اللحام، في ناس قالت مجال CNC، في ناس قالت مجال المصانع ومجالات تانية. كنت عايز بس أخد نصيحة من حضرتك في موضوع المجالات ده، وهتهتم بإيه بجانب السوليد مثلا يعني. شكرا. ايوه معلش الصوت قطع، انت لسه بتتكلم ولا؟ لا حضرتك سمعت السؤال ولا عيد تاني؟ الو يا باشمهندس. سؤالك معلش يعني، هل عشان ما فهمتهوش، هل انت بتتكلم على السوليد ووركس مثلا كمجالاته في ايه بالظبط قصدك؟ لا، بقول لحضرتك كمهندس انتاج مثلا، بجانب ان انت لسه في الكليه تهتم بالسوليد ووركس مثلا. في ناس نصحتنا مجالات زي اللحام مثلا تركز فيها، او مجال زي CNC تحاول تركز فيه، او مجال ثالث مثلا تحاول تركز فيه. فكنت بحاول اشوف فهمت. فهو لا، هي دي راجعه برضو كنت حابب ايه، لان ده مجال شغلك، هو مش موضوع برضو يعني ايه بتتعلم حاجه او بتعرف حاجه، ده شغلك، ده اللي كل يوم هتصبح وتنام عليه. فالموضوع مختلف، انت بتشوف انت حابب ايه. او برضو في ناس بتقول لك انا بالنسبه لي مش حابب حاجه معينه، بس حابب كله وما عنديش مانع ان انا اتعلم كله. فخلاص انت بتدرس او بتتعلم الحاجه يعني. انا مش بتكلم ده في الكليه كحاجه انت بتتم فيها في ضمن، ما بتدكش كل حاجه، انت بتتعلم حاجات مع نفسك كده. انا عاوز اتعلم سوليد وركس. احنا عندنا مؤخرا الكليه بدات تهتم شويه بموضوع السوليد وركس، وعملت دورات وبتدي شهادات وكده يعني. بس انت كمع نفسك في البدايه فانت هتحاول ان انت تبحث وتتعلم لوحدك والكلام ده. ده لو انت حابب كديزاينر هتشتغل على السوليد وركس. وكمان انت ممكن تقابلك فرصه عمل كويسه في مثلا واحد يقول لك خبره ان هو يكون، او يشترط ان هو خبره في السوليد وركس. فساعتها تبقى بالنسبه لك ميزه لو انت عاوز تقدم، غير اللي انت مثلا تخصصت في اللحام مثلا وقاعد مستني فرصه في اللحام، وانت ممكن ما تلاقيش فرصه في اللحام. فانا من رايي بصراحه يعني ان المهندس يكون عارف كل شيء، بس يحب او يكون متميز في شيء معين، ده الافضل. ف مش عارف بقى، هل في حاجه مثلا عاوز تعرفها في مجال معين مثلا انت حاسس انت حابه، واهتم جدا بالتدريب. التدريب ده اللي هتعرف من خلاله انت محتاج ايه يعني، او انت عاوز ايه. يعني لما تيجي تروح مصنع او كده وتشوف من اول المخزن هما بيحطوا المواد الخام
وتخرج لخط الانتاج وتشوف مهندس الانتاج اللي واقف ومهندس الجوده اللي بيراقب، وتروح مثلا كل جميع الخطوط. يعني مهندس مراقبه الانتاج او اللي هو مهندس الانتاج يعني ما بيبقاش على خط مثلا مكنه بتشتغل 1 2 3، لا، في مهندس تلاقيه واقف على خط دهان، ومهندس واقف في مثلا صناعه ازاز او صناعه، فبتختلف البروسيس من مكان لمكان. فمهندس الانتاج ده مش هيروح لمكنه هيفضل واقف جنبها كده، لا، هو بيطور فيها ويشوف حاجات كتير جدا غير مهندس الصيانه. فانت لما تيجي تروح بقى هناك هتعرف فعلا الناس دي شغاله ازاي، انت حابب تتخصص في ايه او تعمل ايه يعني. ارجو اكون وضحت. تمام. طيب اعتقد ان الوقت ازف كذا، ماني شايف اسئله جديده. فاللي عنده اي استفسار او سؤال في هذه اللينك تري ممكن يستفسر عليه. في ايضا ارسلنا قناه المهندس احمد عزام على اليوتيوب، اذا احد عنده اي معلومات او اي احد عنده اي اهتمام في هذا المجال ممكن يتفرج عليها. شاكرين لكم حضوركم، وأنا باسمي واسم زملائي في نادي هندسة كيميائية أشكر المهندس أحمد عزام على وجوده اليوم وعلى عطائه اللي كان كبير جدا وإجابته على الأسئلة جميعا. فأنا أشكره باسمي واسم قسم الهندسة الكيميائية بجامعة الملك عبد العزيز وباسمكم أنتم أيضا، وشكرا لكم، وإن شاء الله نلقاكم في دورات أخرى بإذن الله. شكرا.